أفكار المربي اتجاه التربية هي أكتر شيء تخلي التربية سهلة أو صعبة في حياة المربي. يعني لو قلت كده بكل بساطة، إيه الفرق بين مربي بيعاني في تربية أولاده وعنده كرب تربوي، وبين مربي تاني بيقابل نفس التحديات ولكنه مرتاح مش مجهد؟ الفرق بينهم هي عقلية المربي. بعض علماء الغرب قال التربية فيها مقاومة للجنون. أنا بأعيد صياغة إنسان زي كام نمط من العلاقات السامة مجتمعنا بيحبها أصلا. يعني بحب إن أنا ابني يبقى يقول لي حاضر ونعم، أيوة يا فندم، بس ده كده مش سوي. إحنا في عقلية المربي بنقول لك إن التربية المفترض تفكر في ابنك ده هيدير حياته إزاي بعد وفاتك. السلام عليكم. أنا هلال السيد، ودي الحلقة الثالثة من حلقات بودكاست فاهم. ضيفنا في الحلقة دي هو الأستاذ أحمد الكودي، دراسات عليا في علم النفس التربوي، صاحب ومدير مركز جيل متكامل لتنمية الأسرة والطفل، واللي بيقدم استشارات خاصة بالتربية والعلاقات الأسرية، وكمان دورات للمربين وللأبناء. هنتكلم في الحلقة دي عن عقلية المربي. هل إحنا فاهمين تربية ولا لأ؟ وإزاي نقدر نحدد أهدافنا من التربية؟ إيه العقبات اللي بتقابلنا؟ وإزاي إن إحنا نقدر نتغلب عليها؟ المميز فعلا في الحلقة دي هو طريقة تناول الموضوع والتطرق لجذور العملية التربوية قبل ما نفكر في الطرق العملية التفصيلية. وده جانب مهم جدا الكلام فيه مش كتير، ومحتاج حد متخصص وصاحب رسالة زي ضيفنا النهاردة. الحلقة دي هتساعدك إنك تكتشف بعض جوانب القصور عندك كمربي، وتهدم بعض الأفكار والتصورات الخاطئة. تقدر بعدها تدخل على رابط الصفحة الخاصة بمركز جيل متكامل وتختار الدورة اللي تناسبك لو حابب إنك تستزيد، وكمان هتاخد خصم 40% أو 50% حسب الدورة لما تقول إنك جاي من طرف بودكاست فاهم. ما تنساش تراسلنا على الإيميل fahimbodcast@gmail.com لو عندك أي اقتراح لتطوير المحتوى، أو عندك اقتراح لضيف يقدر يفيدنا ويفيد جميع المستمعين. ودلوقتي يلا بينا نبدأ الحلقة. النهاردة إن شاء الله عايزين نتكلم عن فكرة عقلية المربي نفسه، أو يعني دايما اللي بيتناول قضايا التربية بيقول للناس خلي بالك اعمل دي وما تعملش دي، خلي بالك ابنك مش عارف محتاج كذا، ابنك في كذا، أو صلح له كذا أو اعمل له كذا. بنسمع مصطلحات زي تعديل السلوك، زي يعني كتير كل ما هو متعلق بالطفل نفسه. لكن في جانب أغلب الناس بتغفل عنه، هو المربي نفسه. هو دماغه إيه؟ أنت مم. عايز إيه من ابنك؟ أنت فاهم تربية أصلا ولا مش فاهم تربية؟ فعقلية الشخص اللي بيربي، الأب سواء الأب أو الأم أو حتى المدرس أو أيا كان الشخص وظيفته إيه في العملية التربوية، مم. عايزين ندخل جوه دماغه كده ونحاول نكتشف هل هو فاهم أصلا يعني إيه تربية ولا مش فاهم يعني إيه تربية. هي دي ملاحظة مهمة جدا، إن فعلا أغلب كتب التربية وأغلب محاضرات التربية بتنطلق من الخطوة التانية أو الخطوة التانية. تبدأ تكلمنا عن إزاي نتعامل مع أولادنا، تبدأ تكلمنا عن إزاي نعدل سلوك أولادنا، تبدأ تكلمنا عن إزاي نبني مهارات وقيم عند أولادنا. أيوة، في مرحلة ناقصة أو واقعة في كتب ومحاضرات التربية، اللي هي الكلام عن المربي نفسه، علاقة المربي بذاته. ممكن نسميها عقلية المربي، احيانا بنقول عليها نفسيه المربي. انت علاقتك بنفسك عامله ايه؟ انت افكارك تجاه التربيه عامله ايه؟ افكار المربي اتجاه التربيه هي اكتر شيء تخلي التربيه سهله او صعبه في حياه المربي. يعني لو قلت كده بكل بساطه، ايه الفرق بين مربي بيعاني في تربيه اولاده وعنده كرب تربوي، متألم متأذي، مش مش سعيد، مش جيد علاقته باولاده، وبين مربي تاني بيقابل نفس التحديات ولكنه مرتاح، ولكنه مش مجهد؟ الفرق بينهم هي عقلية المربي. عقلية المربي دي بتبنى عن طريق الإعلام، عن طريق الخطاب الدعوي والخطاب التربوي والأصول اللي احنا تربينا عليها. كل دوت بيشكل لي في النهاية عقلية المربي. ايه اللي ينبغي ان انا اكون عليه؟ ايه هدفي في التربية؟ لو ابني غلط انا اعمل ايه؟ ايه الصورة اللي انا محتاج اظهر بيها قدام اولادي؟ كل ده بيشمل مصطلح عقلية المربي. صحيح، تمام. طيب نبدأ من الأول. عايزين نفهم يعني إيه أصلا تربية. لو حبينا نعرف التربية كده في جمل مختصرة أو مفهوم كده بسيط للناس كلها تفهمه، إيه هي العملية التربوية؟ اخطر او خلينا اقول اهم معنى بيروق ليا جدا، بيروق ليا في تعريف التربيه، بقول ان التربيه هي بناء علاقه. التربيه هي بناء علاقه. جميل. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني ممكن تعريف التربيه ده يصلح كميزان للحكم على الافعال. كل فعل بيقرب علاقتك بابنك
فده فعل مقبول وصحيح تربويا. وكل فعل بيبعد علاقتك عن ابنك، بيفسد العلاقة، بيشوه العلاقة، ده سلوك غير تربوي ومرفوض. فالتربية هي بناء علاقة. أيوة، البناء علاقة دي هيسبقها بعد كده أو هيلحق بيها بعد كده بناء قيم، تعديل سلوك، تنمية مهارات، بناء مفاهيم وأفكار. ولكن أنا عايز أقول للمربي إن من بره خالص التربية هي بناء علاقة. لأن أنا لو ضحيت بعلاقتي بأولادي، أو لو ما نجحتش في بناء علاقة مع أولادي، ما تكلمنيش بعدها عن القيم. ما تجيش م. تقول لي مثلا ابني مش متأثر بأعمالي، فهقول لك هي علاقتك بيه عاملة إيه؟ تقول لي والله هي علاقتي بيه مش جيدة. أيوة، ما أنت مش قادر تتخيل إن التربية هي بناء علاقة. التربية هي بناء علاقة. طب م. هو احنا كمجتمع بنتعامله ازاي؟ لا، احنا كمجتمع عندنا التربية هي سماع كلام. اسمع الكلام عشان تبقى متربي. تبقى ولد مؤدب، ولد مطيع. اسمع الكلام. او عندنا التربية هي الوعظ والنصح. اقعد انصح، اقعد اوعظ اولادي كتير جدا، ده التربية. او التربية هي ان ابني يطلع افضل مني، انا عايزك تحقق اللي انا ما قدرتش احققه. او التربية هي التفوق الدراسي، وابني يدخل كلية من كليات القمة. م. او التربية ان ابني يحفظ القرآن. طيب ايه اللي انا بقوله ده كله؟ كل دي تعتبر تعريفات ضمنية المجتمع عايش عليها. التربية هي ان ابني ما يكونش عنده اخطاء. م. طيب كل التعريفات دي احنا بنقول انها مش كاملة، ناقصة، مشوهة، هتوصل لمنتج مش جيد. التربية هي بناء علاقة. قوة علاقتك بابنك تعكس انت ناجح تربويا ولا مش ناجح تربويا. ابنك لما بيشوفك بيحتفي بيك، بيرحب بيك، بيفتقدك لما تغيب، عنده استعداد لو قابله تحدي معين يجي يحكي معاك ويقول لك بابا والله انا قابلني مشكله معينه كذا وكذا وكذا وكذا. فتقدر انت من خلال العلاقه تبدا تقوم سلوك، تبدا تبني قيمه، تبدا تعمل وقايه لسلوك انت شايفه منتشر في المجتمع. التربيه بناء علاقه. يعني اسال نفسك كتير جدا، هي علاقتي باولادي علاقه فيها قرب وود وحب، ولا علاقة فيها انقطاع وفيها نصح زائد؟ يعني التربية مش سماع كلام، يعني التربية مش إصدار أوامر، يعني التربية مش تحكم، يعني التربية مش إن كلمتي تمشي على أولادي. لا، التربية بناء علاقة. هي مجرد ان يبقى في الحبل، تقصد الحبل الموصول ما بيني وبين ولادي، ان انا اوصل لهم افكاري، او ان انا اعدل سلوكهم، او ان انا احقق الاهداف اللي انا شايفها فيهم. بناء علاقة هيشمل معنى القبول. ابني متقبلني وأنا متقبله. ابني عايش قدامي على حقيقته وأنا عايش قدامه على حقيقتي. عشان بعد كده لما اجي اربي، او اجي ان انا اغرز في قيمة معينة، يتقبل مني. في علاقة في تمام. علاقة تسمح ببناء علاقة. يعني نقدر نقول في علاقة انها تسمح بتربية. ده حجر الزاوية اللي أنا بعد كده. عشان كده لما بيجي لنا مربي مثلا يقول لي ابني عنيد، فأقول له طيب خلينا نحط المشكلة دي على جنب شوية، وعايزك تقعد لمدة 10 أيام تعدل علاقتك بأولادك. مم. أيوة، يعني أعمل إيه؟ يعني أخرج معاهم، أخرج مع ابن فيهم لوحده لو هو أكبرهم، ابدأ احكي معاه حكي منفرد، حكي كأنك بتحكي مع أصدقائك، ابني علاقة. لا يجي الاب يرد عليه يقول لي ايه، لا انا عايز اعدل العند اللي عند ابني. ايوه يا فندم، مش هعرف اقول لك عدل سلوك ابنك طول ما انت مفتقر العلاقه. حتى انا كمربي لو هشتغل معاه لازم ابني علاقه الاول معاه، لازم اقعد اتقبله، ولازم ابين له ان انا متلمح مميزاتك. يبقى انا لو بنيت علاقه هقرب منه. العلاقه معناها ايه؟ معناها تقبل، معناها علاقه على حقيقتها ما فيهاش تمثيل، معناها علاقه ما فيهاش مثلا تعيير بالاخطاء، ما فيهاش ذكر للماضي بصوره مبالغ فيها، ما فيهاش مقارنه بالغير. وانا لو قلت بناء علاقه صحيحه فانا بهد كل اساليب التربيه الغير صحيحه، التربيه بالمقارنه والتربيه بالمن. هو انا لما من على ابني انا كده ببني علاقه معاه؟ لما اقعد اقول له انت ما تعرفش التيشيرت اللي انت بهدلته ده انا جايبه بكام، تخيل لو صاحبك قال لك كده، هل ده بيصلح علاقتك بيه؟ ده نقطع علاقتي بيه. ده بيهد العلاقه. صحيح. طيب لو زوجتي قالت لي مثلا بعد ما انا جيت من الشغل والهدوم ممكن تكون مش في اجود احوالها، فقالت لي انت ما تعرفش انا بعمل ايه عشان خاطر انضف الهدوم ديت، انا هبقى متقبل ده ازاي؟ ايه ده؟ انت هل ده هيخليني احس بالاهتمام ولا بالحب؟ لا، ده انت كده بتهد العلاقه. طيب لو زوجتي
قعدت تعلق لي على كل خطأ بعمله، اي خطأ عفوي كل ما يصدر مني خطأ تبدأ تقول لي خلي بالك ما تعملش كذا، خلي بالك ده مش صح. هي كده بتبني علاقة معايا؟ لا، بتهد العلاقة. عشان كده انا بحب لفظ ان التربية بناء علاقة، عشان اقول لك طبق ده كما لو كان ابنك غريب. في معادلة كده غريبة بيسألنا عنها اولياء الامور، هو انا ليه علاقتي بالاولاد كويسة وعلاقتي باولادي مش كويسة؟ يعني ليه علاقتي، ليه مثلا تلاقي طفل كده جاي يقول لي ايه، اقول له تطلب ايه، يقول لي نفسي ماما تعاملني زي ما بتعامل بنت خالته فلانة اللي هي بنت الجيران. ايه ده؟ طب ليه هو عايز كده؟ اصل ماما ما عندهاش رغبة لتغييرها، ماما متقبلاها جدا. يعني ماما عارفة تحقق معاها علاقة قوية، ده المعنى اللي الولد عايز يقوله لي، ان ماما علاقتها ببنت خالته فلانة دي علاقتها جميلة جدا. تمام. فانا عايز ماما تبقى علاقتها بيا علاقة جميلة جدا. مم. فاصبح التربية بناء علاقة ده معنى محتاج، مش هقول بس يبقى حاضر في ذهني، لا ده يبقى معيار للحكم على اعمالي. كل فعل بعمله ده بيقرب ولا بيبعد العلاقة مع اولادي؟ جميل. انا ما بحبش اعرف بقى التربيه بالتعريف الاكاديمي ومعناها المصطلحي، لا انا عايز اقول لولي الامر كلام عملي، يعني عشان ولي الامر ما يتعجبش انت ليه قلت التربيه بناء علاقه. من الناحيه العمليه انا كده بعرفها لك صح. طيب المربي النهارده لما خلاص فهم يعني ايه تربيه، لكن برضو اغلب الناس ما بيبقاش عندهم يعني هدف معين او فكر معين هو عايز يوصل لايه. يعني هو عارف ان هيبني العلاقه، بس بعد ما بنى العلاقه ما تحس ان هو مشتت، هو نفسه مشتت، هو ما عندوش، هو مش عارف هو عايز. هل هو التربيه دي بالنسبه له ان هو يطلع ابنه حاجه معينه؟ عايز يطلع ابني دكتور، عايز يطلعه طيار. هنتكلم مثلا في المتدينين ودي آفة، يعني لازم تحفظ القرآن كله ولازم تطلب مش عارف ايه. يعني تحقيق الخيالات اللي عند المربي انه عايز يحقق احلامه في ابنه، وكأن معاه عصايه سحريه، او اللي بيشرب عايز يشرب اولاده الالتزام او طاعه ربنا بالمعلقه وبالغصب. ف يعني دي اظن دي محتاجه ان احنا نبص على انت هدفك ايه، او انت عايز ايه، عايز توصل لايه مع ابنك. طيب وده سؤال مهم جدا وجميل جدا. كأننا كده احنا بنرتب عقليه المربي. احنا قلنا لك يعني ايه تربيه يعني ابني علاقه جيده مع اولادك. طيب 2 بنقول لك خلي بالك ركز، انت محتاج يكون البوصله الداخليه عندك واضحه، انت عارف انت عايز تروح فين باولادك. طيب لو انت كأب بتسمعني او انت كأم، اعملي النشاط دوت كده، هاتي ورقه بيضاء واكتبي انت عايزه تشوفي اولادك فين بعد 10 سنين. يلا هنبدأ كده نكتب، وخليني اكتب كده في كل الاصعده. كتير لما بسأل ولي الامر دوت بجد الام مثلا تقول لي انا عايزه ابني بعد 10 سنين علاقته كويسه مع الناس، وبيحفظ القرآن وبيتقي ربنا وبيعاملني ببر. طيب جميل جدا. ولو زودت شويه تقول لي وعايزاه يبقى بيحب العلم ويبقى داعيه ويبقى عالم. طيب تمام جدا. انت كده البوصله عندك عامله ايه؟ خلينا اول نرجع بقى، هي ايه البوصله اصلا؟ البوصله ان احنا عندنا 5 اركان رئيسيه في الشخصيه. ال5 اركان دولت مش هم كل اركان الشخصيه، بس هم الاركان الكبرى في الشخصيه. يعني انت كمربي هدفك الحقيقي هو بناء الاركان الكبرى في شخصيه ابنك. اول ركن الركن الايماني، علاقته بالله عز وجل. ان ابنك يبقى مدرك يعني ايه علاقه بالله عز وجل، يعني ايه صله بالمولى جل وعلا، يعني ايه اسماء الله عز وجل وصفاته، يعني ايه اجلال وتعظيم والعبوديه لله عز وجل. فاهم الجزء الايماني بصوره صحيحه. يبقى انا عايز ابني مع ابني رقم 1 الجانب الايماني، علاقته بالمولى جل وعلا. 2 عايز ابني عند ابني علاقته بنفسه، هو بيعرف يعبر عن مشاعره، هو بيعرف يتعامل مع افكاره المتقلبه ولا بيعرفش. طيب بيعرف يتعامل مع احتياجاته النفسيه ويشبعها، بيعرف يتجنب العلاقات المؤذيه ويحافظ على علاقات سويه. يبقى الركن الثاني علاقه ابني بنفسه، البناء النفسي. طيب الركن الثالث دايما بنسميه الركن الاجتماعي، علاقه اولادي بالمجتمع. هو ابني بيعرف يعمل علاقات، بيعرف يقنع، بيعرف يتواصل مع اللي قدامه، ولا هو بيحدف طوب في كلامه، ولا هو بيتصادم مع الناس. ده الركن الثالث. الركن الرابع بنسميه الركن الجسدي، علاقة ابني بجسمه. هو بياكل وبينام وبيمارس أنشطة رياضية ولا لأ، بياكل أكل صحي ولا لأ، بينام نوم كافي ولا لأ، بيلعب ألعاب رياضية ولا لأ. الجزء الجسدي.
اخر جزء وهو الجزء العقلي، قدرة ابني على التفكير وصناعة القرار. ابني بيعرف يفكر بطرق تفكير مختلفة ولا لا؟ بيعرف ياخد قرار ولا لا؟ بيعرف يفكر تفكير ابداعي وتفكير ناقد ولا لا؟ بيعرف يحل مشكلة؟ بيعرف يعترض على حاجة ولا لا؟ الجانب العقلي عند اولادي. طيب كتير بقى لما بنعرض عند ولي الامر الخمس اركان دولت، بيلاقي عنده في ركن البعد الغائب. اما عنده البعد الغائب كان الجانب مثلا العقلي، يقول لي ياه ده انا ما فكرتش في موضوع ان ابني هيفكر باي طريقه وهياخد قرار طب ازاي. يعني انا الخمس حاجات دول يعني لا عايزين توضيح اكتر من كده. حقيقي حقيقي متفق جدا. يعني انت كده مجرد حضرتك كده فتحت بس المواضيع او قلت احنا محتاجين نعرف كذا وكذا وكذا. هو انا ولي الامر لما بيسمع ده، كان عندي صديق ليا كده كان والده كان عنده مشاكل في الكلى، فكل ما يروح للدكتور الدكتور يقول له ايه، اهتموا شويه بالكلى بتاعت والدكم، مش معقول الكلام ده. فيطلع صديقي يقول لي اهتم ايوه بيها يعني ازاي اعمل ايه بقى يعني انا مطلوب مني اعمل أفلتر. ايه. فانا كتير بحس نفسي في المثال اللي بقوله ده لما اشرح لولي الامر أيوة. 5 اركان. ايوه اعمل ايه يا فندم؟ انا يعني عايز اقول لك ايه، رقم 1 تقبل التحسن التدريجي اللي بيحصل. يعني اقبل المعلومه وهنبني عليها. مم. تمام كده. تمام. يعني مش لازم يدخل جوه منك البناء الخماسي كامل الاركان. يعني تخيل كده ان احنا بنعرفك اركان الايمان، مم. فاتكلمت عن الايمان بالله والملائكه والكتب والرسل واليوم الاخر والقدر. طيب هو ايه بقى الايمان بالقدر؟ انا ما شرحتوش، بس انا قلت لك ايه اسمه مسمى ايه. فكاني لسه بقول لك كعقليه مربي، انا بحط لك العناوين الكبرى والخطوط الرئيسه اللي انت محتاج تنتبه ليها. هنتكلم على على كل جانب من الجوانب ديت، ما عنديش مشكله. ولكن عايز اقول لولي الامر ال5 اركان دولت، المعنى الاولي انت مدركه، علاقته بربنا انت عارف يعني ايه، صلاته وقرآنه وذكره. علاقته بالناس يعني بيعمل علاقات ولا وحيد. علاقته بنفسه يعني بيعرف يعبر عن غضبه وحزنه ولا لأ. انا بقول لك اهو مؤشرات تخليك تعرف توصل للاركان ال5 دي. علاقته بجسده، هل هو منتبه فعلا ان جسمي زايد الفتره ديت، السكريات باكلها بصوره مبالغ فيها في يومي ولا لا. قدرته على التفكير لما بروح اشتري له حاجات ولو صغيره، شنطه وسكوتر وحاجات بسيطه، بيعرف ياخد قرار ولا دايما مستنيني انا كبابا اختار انت يا بابا. يبقى انا كده بقول لحضرتك او كولي امر مؤشرات في ال5 جوانب. طيب عايز اسال ولي الامر، تخيل اضعف جانب عندك. هو انت في السؤال اللي انا سالته كتبت ابنك عايزه يبقى فين، عايز تشوف ابنك فين بعد 5 سنين. طيب انا اسالك سؤال تاني اهوت، اضعف جانب في ال5 جوانب دول عند ابنك. لان يعني دي بقى حته الجانب الضعيف عند الطفل دي او عند الابن بشكل عام، سواء كان مراهق او لا الناس ما بتعترفش، مش عايز تعترف ان ابني عنده جانب ضعيف في الحته الفلانيه، وبنلاقي بيضغط عليه عشان ياخد منه احسن اداء وهو ما عندوش القدره. يعني ممكن مثلا حد عنده ضعف جسدي، يعني اذا الجانب الجسدي بتاعه، وابنه او ابوه او امه مصمم ان هو يطلع رياضي او يبقى مثلا يعني يجيب اقصى ما عنده في رياضه معينه او كده. طب هو يعني مش دي امكانياته. هو ده سؤال في غايه الاهميه. هل ابني هيوصل للكمال في ال5 جوانب؟ هل ابني هيبقى في الجانب الايماني مثلا داعيه، وفي الجانب العقلي منظر وفيلسوف، وفي كل جانب بقى هيوصل للطب؟ لا. انا حتى لما بقدم برامج للاولاد بيبقى هدفي ان الولد يخرج من مساحه الضعف. يعني انا عايزه على الاقل يبقى في الجانب العقلي بيعرف يمارس قراراته المهمه، بيعرف يتحرك في حياته بقرارات صائبه، بيعرف ان هو يطلب مشوره واستعانه بغيره. يعني تقصد ان هو ياخد من الجوانب دي مقبول الحد الادنى، اللي هو خلاصه القدرات اللي تخليه يعرف يعيش حياته بشكل سليم. جميل جدا. يعني مش شرط يتميز فيهم كلهم، هو أيوة. مجرد ان هو يعني يبقى عنده الحد المقبول من كل حاجه منهم. ده الحد الادنى اللي انا الحد الادنى هقبل بيه في جانب معين لاولادي. طيب هيقابلني بقى ولي الامر اللي ما عندوش اصلا انضباط لفكره الحد الادنى. يعني مثلا الام تقول لي ان الولد مش عايز يحفظ قرآن، فابدا انا كعقليه مربي ذهني يروح للحد الادنى، فاقول لها طيب خلي المحفظ القرآن يبني معاه خطه لتصحيح التلاوه، ويمر على القرآن كله تلاوه بصوره صحيحه ويفهم معنى غريب القرآن. تقول لي وما يحفظش القرآن؟ لا يا فندم، هو انا كده نزلت معاكي درجه للحد الادنى المقبول في الناحيه الايمانيه. لا، ولي الامر ما عندوش ده. عنده انا عايز ابني يحفظ القرآن حتى لو هو قدراته على التذكر مش عاليه.
فكأني انا بدعوك كولي امر، لو سمحت اعرف ان الخمس جوانب دول ليهم حد ادنى، ليهم حد توسط، ليهم حد تميز. مم. اولادك مش هيوصلوا للتميز في الخمس جوانب، فانت مهم جدا يبقى ده منضبط عندك. ابني مش عارف يلعب سباحه بطريقه جيده، طب الحد الادنى الجسدي ايه؟ والله انضباط لياقته البدنيه، ان هو بيعرف يتحرك بطريقه جيده، بيمارس رياضه ولو على مدار البيت، ولو على مدار فتره كل يوم، كل فتره. لكن ما عنديش هدف ان هو يبقى رياضي اه بالمعنى المعروف يعني. تمام جدا. طيب احنا بنعترف باخطاء اولادنا في الجانب بخمس جوانب، بنعترف، بس بنعترف ساعات على سبيل التعيير، وبنزعل. وبنبقى حاسين احنا بالذنب. احنا صحيح. بما ان احنا بقى في عقليه المربي، مم. عايز اقول له فكره كده رئيسيه جدا: قيمتك مش مرتبطه باداء اولادك. يا الفكره دي فكره مبهدله اولياء الامور. مم. ان انا ابني لو قال لفظ غير لائق قدام صحابي، فانا معنى كده ان انا قيمتي اقل. بنتي لو عملت حاجه مثلا اثرت مثلا في القران، بالذات لو كان انا ليا وجهه اجتماعيه، لو كنت انا محفظ قران، ولا كنت انا مربي، ولا كنت انا مدرس، ولا حتى كنت انا في وجهه اجتماعيه من الناحيه العمليه مدير شركه او كده، مش عايز ان اولادي يظهر فيهم اي هفوه. بس هل هو ده الشائع، ولا يعني بيبقى من منطلق الخوف او الحب لابنائهم، يعني المربي بيبقى لا مش عايز الابن يظهر منه هذا النوع من الخطأ عشانه هو؟ لا، هو انا في كل الاحوال هساعد ابني ان ما يظهرش منه الخطا، بس شتان ما بين مربي فاهم ان انا مش رابط قيمتي باولادي، قيمتي ملهاش علاقه باولادي، لان ابني انا بنسحب من حياته في بالتدرج لغايه ما هيوصل لمرحله عمريه معينه، هو مسؤول عن اعماله بصوره كامله. لازم يوصل له ده، ان يا حبيبي مش صلي عشاني. هو ابني بيعرف يفهم ده جدا جدا. الطفل يبدا يقول لي ايه؟ يقول لي بابا قال لي ما تبصش للي في ايد صحابك، بس برضك بابا قال لماما انا ما ينفعش يكون معايا تليفون اقل من صحابي. ايه قمه التعارض دي؟ مم. يبقى عايز اقول كفكرة عقلية، وانت بتتعامل مع اولادك ما تربطش قيمتك باعمالهم. الفكرة دي الام المصرية بالنسبة لها صحيح. لا، انا قيمتي، انا طلعت الدكتور، انا طلعت المهندس. قيمتك عند نفسك ثابتة، انت حد ليك قيمة، سواء ابنك استجاب او ما استجابش، حفظ او ما حفظ، ارتكب خطأ او ما ارتكبش، انت قيمتك مش مرتبطة بيه. مم. تمام. لان هيقابلني بعد كده في مرحلة متأخرة شوية ان الولد بقى هيربط قيمته باعمال بابا، وهيبدا بابا، هو بابا اللي كان رابط قيمته بابنه، هيبدا يقنع ابنه ان يا ابني انت قيمتك مش مرتبطه بيا. مش هيعرف. مش هيعرف. ما هو صح. احنا مم. احنا بنعمل برضك حاجه كده تحس ان احنا عندنا اه مغالطة منطقية. يعني اقعد اقول لابني كده ايه، هو احسن منك في ايه عشان يجيب ده؟ اه طب انا يعني ابن فلان احسن مني في ايه عشان يجيب موبايل وانا لا؟ لما هو ابني يقول لي كده اقول له ما تبص لي بايد الناس، اوعى انت تبص، مالك ومال عيب. الناس. فالولد بقى يفهم ان هو ايه. ايوه. هو فين بيودي على فين. والله تقريبا كلنا متناقضين يعني، كل واحد جواه في حتة كده. ايوه، بس المصارحه مع الذات هي التربيه. مصطلحات بعض علماء الغرب كده قال التربيه فيها مقاومه للجنون. يعني انا كاني بقاوم الجنون. ليه بقى؟ لان انا باعيد صياغه انسان، فبالتالي اللي حصل معايا انا بيبقى دايما حاضر لي في ذهني، دايما مأثر فيا، دايما موضع محاكمه. تمام. فلذلك انا بقول ان عقليه المربي محتاج ان انت تراجع الافكار الكبرى اللي انت بتنطلق فيها للتربيه. هل انت هدفك في التربيه الخمس معايير الكبرى اللي احنا قلناها؟ هل انت مدرك ان الحد الادنى هو المقبول؟ بعض الامهات اتصلت بيا تبكي بكاء مرير عشان ابني ما بيصليش في المسجد. طيب بعد فتره الام اتصلت بيا عشان تقولي ان الولد بدأ يلعب لعبه معينه في البيت، وبتبكي برضك متأثرة جدا، ابني بيلعب لعبة معينة في البيت وانا همنعه منها. طيب منعته منها، بدأ ينزل يلعب في السايبر. بعد فترة بدأ اللعبة يتاجر بيها ويبيع ويدخله دخل. بعد فترة بدأ ياخد برشام. هي ماما النهاردة بتتمنى ايه؟ ماما بتتمنى ان هو يرجع يلعب في البيت.
زي ما كان الاول، زي ما كان عايزه الاول، ترجع لنقطه الصفر مش عارفه. اللي انت كنت بتبكي عليها. مم. طب ما هو انت عقلك لما كنت بتبكي بقى عشان هو بيلعب في البيت، عقلك كان واضح عنده الحد الادنى والحد الاقصى المطلوب من ابنك؟ لا، انت كنت عايزه معايير عاليه جدا في اولادك. مم. وده بيرجع بقى لمغالطه اكبر من كده. ليه طموحنا عالي من اولادنا؟ لان احنا عندنا فكره ان انت كل حياتي. مم. ودي فكره رئيسيه جدا برضك مسيطره على اولياء الامور. يعني ايه انت كل حياتي؟ احيانا الدعاء بيوجهونا لده، ابنك مشروع حياتك ولما تموت هيستغفر لك. طبعا الكلام ده حق، ولكن اللي وراه مش حق. اللي وراه من حيث التطبيق اللي احنا بنعمله. ومن غير يعني غير كمان الدعاء ده، هو كل واحد عنده قناعة شخصية ان لا انا ابني انا عايش عشان ولادي، ولذلك وبترتب يعني بيجي بقى معاها اهمال للذات بشكل رهيب، حقيقي. وضغط على الابناء لتحقيق نتائج وهمية مش يعني ما اظنش انها طبيعية خالص. ده يعني ده اللي تقصده. ايوه، ان هو انت كل حياتي. يعني حتى اختيار الجامعة، اختيار الزوجة انا هتدخل فيه، اختيار اسماء الاولاد، اختيار مكان السكن بتاعك. طيب ده كده في مراحل متقدمة. طب في مراحل اقل من كده، بعض الامهات عندها قناعة اصلا انا لو ما اتحكمتش في ابني غيري هيتحكم فيه، وتقول كده بكل صراحة. مم. طب يا فندم، السيناريو ده سيناريو الام اللي بتقعد تتحكم في ابنها، تقعد تزق فيه. ما هو الولد خلاص بقى فاقد السيطرة، ما عندوش قدرة على إدارة حياته. هي المفترض يعني غالبا هتسلمه لواحدة تكمل زق برضك. فمش هتعرف هي تزق، لان هتدخل معاه في صراع مع انثى تانية، فهتبقى أوكي. الدنيا مش جيدة. مم. فانا عايز اقول ايه للمربي؟ رقم واحد، اولادك مش كل حياتك. امال مين كل حياتي؟ النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث قال الصلاة ان والسلام. لنفسك عليك حق. يعني انا نفسي لي علي حق، قبل ما يقول لي في الحديث وان لولدك عليك حق. يعني انا في المعادله، انا موجود. عشان كده بقول لكل ام مصريه لما تقوم الصبح كده، لو لقيتي كل اهدافك ما فيهاش جزء متعلق بذاتك فانت عندك ازمه. يعني لو لقيتي نفسك كده قايمه الصبح بتقولي انا عايز اودي الولد مثلا النادي الفلاني، اودي البنت الدرس الفلاني، واعمل اكل كذا عشان جوزي بيحبه، وما فيش في انتي، فغالبا في ازمه. غالبا في ازمه. طب ده بينعكس بقى في الاخر على الابناء برضو. ايوه، ما انا اصبحت بتعامل مع ابني على انه انا. فلو ابني ما دخلش الكليه اللي انا عايزها، هيبقى ابني بيضيع عمري. كأني لغيت شخصيته ولغيت نفسه هو عشان يعني يحقق لي اللي انا بفكر فيه. ايوه، احنا في واقع الجلسات الامهات بيقولوا لاولادهم كده صراحه كده، ان انا ده احنا عندنا الاولاد ساعات يقول لك ايه، مثلا ابويا بيقول لي اعمل اللي انا بقول لك عليه، مالكش دعوه باللي انا بقوله لك. اعمل اللي انا بقول لك عليه، مالكش دعوه باللي انا بعمله. اه يعني طبق كلامي حتى لو انا ما عملتوش. يعني ايه بقى؟ او يقول لابنه مثلا انت تسمع كلامي وما تناقشنيش مم. خالص. مم. انت تابع ليا، وانت المفروض تستحملني، انت المفروض تنفذ قراراتي. طيب الابن ده بقى المنتج الجميل ده، انا بقول ان هو بيبقى متعثر في اقامة علاقات، متعثر في اقامة علاقة زوجية مع زوجته. المنتج ده مش كامل. اعتمادي. بس احنا بنحبه في مجتمعنا، ودي ازمه كبيره جدا في مجتمعاتنا بتحب اصلا. في كده كام نمط من الشخصيات المريضه مجتمعنا بيحبها، زي كام نمط من العلاقات السامه مجتمعنا بيحبها اصلا. يعني بحب ان انا ابني يبقى يقول لي حاضر ونعم. ياه، ده كده الولد اللي هو ايه، مم. قمه الرضا بالنسبه لي. ايوه يا فندم، بس ده كده مش سوي. مم. لا، انا مش هاممني ده. طب لما تموتي بقى ابنك هيعمل ايه؟ هو انا المفروض مني افكر في ده؟ احنا في عقليه المربي بنقول لك ان التربيه المفترض تفكر في ابنك ده هيدير حياته ازاي بعد وفاتك. يعني انا بمكن لابني مفاتيح اداره الحياه. مم. الاصل ان انا انسحب من حياه ابني سن 12 سنه، انسحبت تماما. 12 سنة. 12 سنه، يعني انا كده الصوره النموذجيه. ايوه، طب لا مش يعني عارف. بمعنى ايه ينسحب؟ يعني ابني عنده قدره على اختيار الاشياء على الاقل اليوميه، عنده قدره على اختيار صحابه، عنده قدره على ممارسه اهتماماته. مم. اما انا في حياته ايه؟ انا في حياته والله مستشار، بيرجع لي لما حبيبي بابا ايه رايك في كذا، اعمل كذا ولا كذا؟ فقلت له والله انا رايي كذا، ما قلتلوش اعمل كذا، قلت له انا رايي كذا. ايوه. فانا مستشار في حياته.
لا، ده احنا ابائنا وامهاتنا او الاباء والامهات الموجودين النهارده، لا انا ما ده بنسحبش من حياه لحد اولادي. ما بيتجوز ويخلف وعايز يتدخل في حياة أبنائه. ايوه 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 حقيقي، أيوة. وبيعتبر ان ده فخر يعني وبر. أيوه. طيب، فهقول كمان، احنا كده قلنا لولي الامر فكرتين: اولادك مش كل حياتك، وقلنا لولي الامر فكره الانسحاب بالتدرج. انسحب بالتدرج من حياه اولادك عشان ما تربيش نموذج اعتمادي، عشان مم. ما تربيش نموذج انت بعد كده تبقى انت متألم على ان 100 يد بتتحكم فيه. تربويا بنقول لو ابنك عرف يقول لك لا، لا اللي هي لا الناضجه، مش لا العقوق، لا اللي هي حبيبي اجيب لك كذا فقال لي لا مش عايز، طب تاخد كذا ولا كذا فقال لي لا مش عايز كذا، لا البس كذا، لا لا أنا. انا عايز البس كذا. أيوه. لا بقى الراشده ديت لما انا اسمعها من ابني انا بسعد بيها. مم. ليه؟ لانه هيعرف يقول المجتمع بالذات في زماننا ده هيتعرض على ابني 100 طريق، هيعرف يقول لا. هيعرف يقول لا. لا احنا كمجتمعات ما عنديش القدره اصلا ان انا اقبل واناقش واحاور ابني في ان انت ليك حق الاختيار. مم. تمام. طيب، انا كده قلت للمربي الخمس اركان، وهديت عنده وهم ان ابنك هيتميز في الخمس اركان، وقلت له ان في حد ادنى وحد توسط وحد تميز، وقلت له ان هيساعد ابنك ان هو ينطلق لده، ان انت لو سمحت انسحب من حياته. لو تمام. سمحت اعرف ان هو مش كل حياتك، اعرف البناء ده في جزء هو هيبنيه. مم. يعني ايه في جزء هو هيبنيه؟ ولي الامر ساعات بيبقى متخيل ان انا هخلص مع ابني معادلة بناء الشخصية في الصغر. يعني ايه؟ يعني يقول لي مثلا ابني عنيد، طب سيبه هو يشتغل على عنده لما خلاص وصل سنه 12 سنة 13 14 15، سيبه يشتغل على عنده. لا انا مش عايزه يبقى عنيد يا حبيبنا، ابنك هيظل معه ازمات من الطفولة هو محتاج يشتغل عليها. يعني انا مش بطلع ابني من الطفولة ملاك، وانما بطلع ابني من الطفولة بازمات انا ما بنيتهاش عنده تحديات جزء من طبيعة الحياة. يعني أنا يعني إيه النقطة دي؟ يعني هل ابني ممكن يطلع من الطفولة عنيد؟ أنا موافق ده. ممكن يطلع من الطفولة بيخاف أكتر من اللازم؟ أنا موافق بده. ممكن يطلع من الطفولة ما عندوش قيمة التعلم والعلم؟ أنا موافق بده. إيه ده؟ أمال أنت عايز إيه؟ أنا عايز إن هو ما يطلعش من الطفولة بأزمة أنا أحدثتها، ما يعرفش يتخلى عنها بعد كده. أزمة بسببي أنا واثق إن أنا أقول لابني النهاردة يا حبيبي أنت بشر، مش ملك ومش شيطان، أنت عندك عيوب، بس أنا واثق تماما إن عيوبك دي مش أنا السبب فيها، مم. وان عيوبك دي محتاجه منك شغل فردي زي ما انا عيوبي محتاجه شغل فردي. مم. يعني ابني ده ذات مستقله، ابني ده عربيه تانية ليها ادواتها وليها اهدافها وليها موتورها وليها كل حاجه، انا بدير حياتي انا. تمام. طيب، عايز ايه تاني من ولي الامر في موضوع الخمس اركان دولت؟ عايز اقول له معلومه فارقه جدا، خلي بالك الخمس اركان دولت ليهم 3 ابعاد. الخمس اركان ليهم 3 ابعاد. يعني ايه؟ يعني لو انت عايز تبني عند ابنك بناء ايماني، في 3 ابعاد انتبه ليهم. الجانب الوجداني، يعني ان ابني قلبه وجدان قلب، ان ابني من الناحيه القلبيه يبقى مدرك يعني ايه جانب ايماني، مدرك يعني ايه ان ربنا رقيب، مش حافظ يعني ايه ربنا رقيب، لا مدرك بقلبه يعني عايشها ومطبقها. عايشها. مم. مدرك بقلبه يعني ايه عبوديه، مدرك بقلبه يعني ايه حب الانبياء، معظم ده. طيب ده جزء وجداني. الجزء التاني الجزء السلوكي، لو قلت مثلا ان ابني بيعرف يصلي، بيعرف يركع صح، بيعرف يقرأ القرآن صح، جانب عملي. الجانب التالت الجانب العقلي بقى اللي هو المعلومات. ليه بقول لولي الأمر إن الخمس أركان ليهم 3 أبعاد؟ لأن ساعات المربي بيبقى متخيل إن نجاحي في الجانب الإيماني إن ابني يصلي، نجاحي في الجانب الإيماني إن ابني يحفظ قرآن. لا، أنت في كده ركنين عندك واقعين، الجزء الوجداني والجزء العقلي. تمام. تمام. إن ابني مرة في المدرسة كنت بناقش الأولاد، فالولد قال لي كلمة يعني ما انساهاش أبدا. قال لي إيه؟ قال لي أنا ما أعرفش يعني إيه نجاح. قلت له يعني إيه؟ قال لي يعني أنا بنجح كل سنة وبطلع من الأوائل، بس عشان أنا أنجو من العقاب، لكن أنا ما عنديش قيمة النجاح. ده المنتج اللي إحنا بنطلعه في بيوتنا، منتج بيعرف يأدي، بس أداء على الجانب السلوكي فقط، أداء ظاهري بس. مش فاهم. اه
اللي احنا بنسميها ساعات مش ايه، فاهم ومش حاسس اللي هو بيعمله، او يعني ما عندوش هدف رايح له، هو نفسيا مجرد بنقول عنده فاعلية الذات وما عندوش تقدير الذات. والمنتج ده سيء جدا بقى. اللي هو ايه يعني، تخيل كده ابني بيعرف يعمل بس مش حاسس بنفسه. مم. عنده صحيح. فاعلية الذات لكن ما عندوش تقدير الذات. مم. اللي هو يعرف يطبق ويعرف يحفظ، بس في النهاية يعرف يقول لنفسه انا اقل من انا غيري، فاشل. انا فاشل. اللي مم. هو في النهاية انت ما نجحتش. ده نموذج متكرر بكثرة يعني. يبقى انا بقول لولي الامر لو سمحت انتبه في ال5 اركان اللي انت هتشتغل فيهم على اولادك، في ال3 ابعاد دولت. يعني عايز توصل لولي الامر انه ايا كان الهدف اللي هيشتغل عشانه، يعني ال5 اركان اللي احنا اتكلمنا فيهم، ركز مع ابنك ان هو ما يحسش بالفشل في جزء منهم، ما تدمرلوش نفسيته في جزء من ال5 اجزاء دول. تمام. وفي جزء من البناء في ال5 اركان دول انت مش هتعرف تبنيه، لازم هو اللي يبنيه. طيب ايه تاني؟ عايز اقول له انت مسؤول في ال5 اركان دول عن البلاغ بس. هيبنيه بمعنى ان هو يعني هيتوجه برضو. دور ولي الامر هنا ايه؟ لو الابن هو اللي هيبني، دور ولي الامر ان هو يوجهه. انا ميسر، انا مساعد، انا معين، مستشار، انا داعم، انا مستشار. تمام. هو في كده ساعات بطلب من ولي الامر حاجه هو بيحس ان هي غريبه، بقول له عامل ابنك كانك بتعامل صديقك، كانك بتعامل واحد غريب. فيقول لي لا، هو انا مش متخيل ان ابني ده يكون مثلا بيعمل كذا، مش مجتهد في التعليم، مش متخيل ده. ليه مش متخيل ده؟ ما هو نفس زي بقية الأنفس. طيب هاتها كده مثال قريب، هل اخواتك كلهم نفس اهتمامك في التعليم؟ هل ما عندكش اخ مدخن؟ هل ما عندكش اخ مقصر في الصلاة مش منضبط؟ طب انت لما بتقعد معاه بتبين له ان انت كارهه ومش حابه وقرفان منه، ولا بتبين له ان انت حد جميل وكويس ومحتاج تشتغل على نفسك في الجزء ده؟ احنا بنعرف نعمل ده مع الغريب لكن ما بنعرفش نعمله مع اولادنا. صحيح. ليه بقى؟ عشان الفكرة اللي انا قلتها، تملك. ان احنا رابطين قيمتنا باولادنا. ابني لو قصر في الصلاة يبقى انا فاشل. والله لو بذلت اموال لاصلاح الافكار في عالم التربية لم يكن هذا هدر، وانما هذا حق في نهضة المجتمعات الكبرى. هو عموما يعني السلوك مرآة الفكر. هو اي حاجة عايز تغيرها، يعني حتى كنت مرة حضرت في جمعية كده لعلاج الإدمان، يعني نوع من التوعية، وكان نشاط بنحاول نساعد بيه بعض الناس. كان يقول لك أول حاجة المدمن لازم يعترف إن هو مدمن، إن هو مريض ومحتاج علاج. الموضوع مش موضوع خلاص أنا حياتي انهارت وأنا فشلت، أو إن أنا ماشي في طريق مفيهوش رجوع، أو حالة بقى اللي هي العكسية خالص اللي هو عدم الإدراك أساساً بالمرض او بالتعايش التام معاه النفسي والسلام مع الموضوع. انا كده مش هتغير. فبيقول لك انت ابدا اعرف الاول انك مريض، دي بدايه العلاج بتاعتك. ما عرفتش خلاص، مهما عملت، مهما حاول اللي حواليك يعالجك، انت ما عندكش قناعه انك اصلا فيك مشكله. هو انا عايز اقول للمربي، وانا بقول له بقى في عقليه المربي، عايز اقول له ايه؟ عايز اقول له خلي بالك افكارك مش حقيقه. افكارك مش حقيقه. يعني ايه افكاري مش حقيقه؟ يعني انا هيقابلني ولي الامر اللي بيقول لي بعد ما سمع مني قيمتك مش مرتبطه باولادك، لا هو هيقول لي لا قيمتي مرتبطه باولادي. ايه دليلك كولي امر؟ ما عندوش دليل. هو كده هي دي حقيقه. هذا ما وجدنا عليه ابائنا. هو بيتعامل على ان افكاره حقيقه، على ان افكاره ملزمه. اكتر حد مظلوم في ده في المجتمع النساء، حتى من الرجال نفسهم. ان شوفي عيالك، ابنك، بص يا هانم ابنك ايه اللي حصل له، كأن هي قيمتها مرتبطة بأداء أولادها. كم الضغط بقى للأم دي لما بتلاقي ابنها يعمل غلط بتنهار وبتنهال عليه بالعقاب. هي في الحقيقة هو ابني بيبقى مدرك هو بابا بيعاقبني عشان هو بيحبني وخايف عليا، ولا عشان شكله قدام الناس. الطفل بيقول لي كده في الجلسات، بيقول لي انت عارف كل اللي شاغل لهم ايه؟ شكلنا قدام الناس بس. ياه، يعني هو احنا مكشوفين كده قدام اولادنا؟ مكشوفين جدا. هو الطفل مش بيفضل طفل. ولي الامر اللي متخيل ان ابنك ده مش فاهم ومش ناضج وانت اللي واعي، لا ابدا ابدا. ابنك منتبه جدا لافعالك. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم لما المرأة قالت هاك اعطك، قال اما لو لم تعطيه حسبت كذبة. يعني خلي بالك خطورة كلامك مع اولادك، خطورة
ادائك المتناقض قدام اولادك بيوصل لاولادنا معاني مش جيده. فعقليه المربي رقم واحد، لو سمحت حس بالشك تجاه افكارك. طب انا اعمل ايه؟ بقول يعني انا حسيت بالشك، عرفت ان انا ليا اهداف معينه، 1 2 3 4 5، اعمل ايه يعني؟ اسمع وتعلم على سبيل تغيير افكارك. لا، احنا عندنا متلقين بيسمعوا عشان يجتذب المعلومات اللي متفقه مع افكاره. يعني هو سمع مني دلوقتي مثلا، قلت انا ايه 5 6 معلومات، هو اخد اللي متفق مع افكاره. اه، لا انت وما كده يحاولش يغير اللي هو مش بتسمع سماع اللي مش جاي انتقائي. معاه خلاص. اه انت بالظبط. كده عندك ازمه. يعني انت اخدت مني البناء الايماني هتشتغل ده عشان ده حبك، انت حابب ده. مم. طب البناء العقلي، لا لا ده مش مهم، ده فكك. مش هيفرق خالص مع ابني. ايه البناء عقلي يعني؟ هيطلع ايه يعني؟ هيطلع ايه ده؟ انت كم الازمه اللي انا ممكن احسها مع اولادي لو انا قصرت في علاقته بنفسه. حقيقي بحسها جدا امتى؟ لما يجي لي كفاءه، حد صاحب كده قدره عاليه ولكنه متعثر نفسيا. مم. يعني هو عنده كفاءه وقدره تكاد تكون كده حاجه مبهره جدا، ولكنه مش عارف ينطلق لانه متعثر نفسيا. متعثر يعني ايه نفسيا ليه؟ متعثر نفسيا؟ اه مم. بعض الامهات بتقول لي مثلا كان في ضغوط بيني وبين زوجي، وكنت مش قادر اعترض عليها، فكنت بطلع كل كبت في ابني. اوف. مم. بتقولي كنت بنزل عليه بالكف على وشه بصورة شديدة جدا. طيب احنا وصلنا لغاية فين دلوقتي يا ماما؟ وصلنا لغاية ان هو بيقول لي انا بكرهك طبعا. ويا رب تموتي وانا مش عايز اعيش معاكم. تمام. مم. طب هو حالته العقلية عاملة ايه يا ماما؟ لا هو من الاوائل. ممتاز. هو من الاوائل في المدرسة. مم. طب هو حبه للعلم عامل ايه يا ماما؟ لا هو بيحبش العلم خالص، ده هو بيذاكر غصب عنه. طب هو النهارده سنه قد ايه؟ مثلا لو سنه في الاعدادي، فانا بقول لك ان هو سنه سنتين خلاص هيخرج من تحت ايديكي. مم. فانا كاني بقول لولي الامر لو سمحت بلاش تطلع لنا ابن معاق، معاق حقيقي اللي انت زرعت فيه ايذاء نفسي. انا اعرف الشاب اللي مش عارف يتجوز عشان اب اساء في تربيته، مم. واعرف الشاب اللي اتجوز وطلق عشان اساءة والده ووالدته، مم. واعرف كذلك، والابن المتعثر في زواجه عشان اساءات، والابن المتعثر في عمله اعرفه عشان اساءات. مم. تمام. يعني طب هل الكلام ده بيختلف من مرحلة عمرية لأخرى؟ هل المفروض ان هو سلوكه يختلف معاه في الجزئية دي؟ ده احنا عندنا ازمه غير عاديه بقى هنا. يعني احنا عايزين نقول لولي الامر فكره اخرى في عقليه المربي. اياك ان انت تعامل ابنك في كل مرحله نفس التعامل. طيب ايه اللي انا ممكن اقوله لك كوسيله عمليه تساعدك على ده؟ تواصل مع الطفل الداخلي اللي جواك. احنا في علم النفس بنقول ان انت جواك طفل، في جزء من ذاتك الطفل الداخلي. مم. تواصل معاه. شوف يعني ايه انت تواصل لو معاه؟ مكان ابنك هتبقى عاوز ايه؟ استحضر طفولتك. اه. كتير لما اسال الاباء والامهات في الدورات اقول له قول لي اكتر حاجه، غالبا بسالها لولي الامر لما بيجي لي في مشاكل اولاده. فيقول لي ايه؟ هو انا مش قادر افهم هو ليه ما بيسمعش كلامي، وانا مش قادر افهم هو ليه، يعني ايه الصعب يعني في موضوع الصلاه ده، مش عايز يصلي ليه. فاقول له طيب خليني اسالك كده، وانت صغير كنت تعب والدك ووالدتك في حاجه؟ يا يتنهد بقى، ايوه. او ايه، او يحس ان عارف لما تحط ايدك كده على، فتحط ايدك على حته قلم فيقول اه ايوه. انت هو كده ده. وصلت. ابن الوزع. فيبدا يقول لي هو انا والله كنت بنزل تحت السرير واكل السكر اللي ماما شايلاه. طب كنت شايف السلوك ده ازاي؟ والله هو ده كان بيشبع عندي ان انا ابقى مغامره. مم. طيب هو ابنك، هو انت ابنك زيك عنده احتياج للمغامره في السن الصغير ده. مم. ممكن وهو بقى تحت السرير في سن صغير اقول له حبيبي ما ينفعش وهزعل منك واضربك، لكن وصل سن المراهقه بقى 12 13، هل هستجيب نفس الاستجابه؟ وصل سن الجامعه، لا ده احنا عندنا ولي الامر النهارده. يعني حقيقي والله انا مش بحكي عن نماذج شاذه في المجتمع، لا نماذج موجوده. عندي ولي الامر اللي رابط ابنه في الكرسي مثلا في مرحله متاخره. طب واثر ده عليه مستوى النفسي؟ لا اثر ده عليه بقى الولد حاسس ان انا لا شيء، مم. انا لا اسوي شيء. طيب
هو الاستجابه هنا كانت محتاجه تبقى كده. هو الشاب اللي جه للنبي صلى الله عليه وسلم وقال ايه اذن لي في الزنا، هو النبي صلى الله عليه وسلم عامله زي ما عامل الطفل الصغير اللي كانت يده تطيش في الصفحه، اليد الصبي الصغير اللي قعد ياكل من اماكن متفرقه، والنبي صلى الله عليه وسلم قعد يكلمه، بيكلم طفل: يا غلام يا حبيبي، كلمه للتحبب يعني، يا غلام اني اعلمك كلمات. شوف بقى ايه قمه الجمال. طيب في الشاب الكبير بقى اللي جه قال ايه ده ليه في الزنا، هل قال له يا شاب اني اعلمك كلمات، اتق الله في نفسك، ما تبصش لبنات الناس؟ لا خالص، مرحله مختلفه تماما. فهيبدا هنا يجي سؤال واقناع. بس ده محتاج مرونه عقليه من الاب. يعني الاب لما بيجي لي كده اب بيشتكي ان ابنه بيدخن مثلا، فاقعد مع الطفل مع الشاب قدام والده واقول له: هي ايه ايجابيات التدخين؟ فالاب يبص لي كده: ايه اللي انت بتقوله ده؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ فاقول له: ده اكيد في ايجابيات. فيقول لي: في ايجابيات؟ يعني ايه اللي بتقوله ده؟ طب اقول له: ايه ايجابيات الخمره؟ فيقول لي: الخمره؟ ايوه، ما هو القران قال ايه فيهما اسم كبير ومنافع للناس. يعني في فايده، صحيح. والا فالا هيجر الخلق لفعل المنكرات والسوء. طيب المرونه العقليه بقى اللي انا بطلبها من ولي الامر دي هتدفعه دفعا لان هو يحاور ابنه: حبيبي، طب هو ليه انت فكرت تعمل كده؟ واحيانا الشاب بيقول كلام يستحق السماع حقيقي. يعني احيانا بيقول كلام يستحق السماع، ان هو مثلا: انا والله حاسس ان كل اللي حواليا بيعاملوني على ان انا طفل، فانا نفسي اتمرد على ده، فاقرب سبيل جالي ان انا اعمل كذا. فكتير كتير بيبقى عنده ردود عقلية مقبولة، وولي الامر بيبقى لا، بيبقى هو في سكة تانية خالص. طيب فانا عايز اقول لولي الامر: ما ينفعش اعمل ابني في كل مرحلة نفس التعامل. وده هيجرني لفكرة تانية، اللي هي فكرة: هو انا مش هنصحه وهو صغير وانصحه وهو كبير؟ لا، في مراحل لا ينفع فيها النصح، ودي محتاجة يتحط لها موسيقى اللي هي ايه تا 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 تا. في مراحل ما ينفعش فيها النصح. بمعنى ايه ما ينفعش فيها النصح؟ وايه هي المراحل؟ بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت لو نصحت في المراحل دي فابنك مش سامعك ولا هيستجيب. اللي هي مراحل ايه بقى ديت؟ مراحل احنا بنسميها مثلا نفسيا مرحلة الانكار. تخيل مثلا كده الولد بيسمع مهرجانات، وانا بقول له: حبيبي دي غلط، فهو منكر ان ده غلط، بيقول لي: لا ده مش غلط، ده صح، انا كل اصحابي بيسمعوا مهرجانات. طيب انت فكرت تنصحه وتقول له: على فكرة الاغاني دي حرام، تمام، على فكرة الاغاني دي ما بيسمعهاش للناس الوحشة، تمام. مراحل الانكار لا يصلح فيها النصح. اما يصلح فيها ايه؟ هو انا قلت النصح عشان هي كلمة الدارجة بين الناس، والا فاللي انا هقوله بديل يعتبر نصح برضه، بس نصح بصورة ايه مقبولة تؤدي الاستجابة. ايه الصورة البديلة بقى؟ اطرح على ابنك اسئلة. عارف كده القرآن المكي بيكلم ناس منكرة، فبيطرح عليهم اسئلة: افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، والى السماء كيف رفعت، والى الجبال كيف نصبت. ما بيديهمش معلومة، ما بيديهم ايه؟ سؤال بيثير في ذهنهم تساؤل معين. تخيل بقى انا كده جيت لابني وهو مثلا ايه عايز يدخن مثلا، فقلت له: هو كل اللي ما بيدخنش حاسس بضعف الرجولة وضعف سيطرة؟ وممكن كمان ما نقشوش في الإجابة، ممكن أقول له السؤال وأمشي وأقول له هبقى أناقش معاك بعد كده. هو أنا هدفي بس إن السؤال، والقرآن ما كانش بيجيب على أغلب الأسئلة، وإنما كان الهدف بس إثارة التساؤل داخل العقل. فمن البناء اللي احنا بنبنيه داخل عقلية المربي، انتبه في مراحل لا ينفع فيها النصح، زي مرحلة الإنكار، زي مرحلة غياب العلاقة. احنا أكدنا في البداية إن التربية بناء علاقة. لو ابني مفيش علاقة بيني وبينه هينفع النصح؟ مش هينفع النصح. ابنك ممكن يكره الصلاة عشان علاقتك بيه مش كويسة. بنتك ممكن تكره النقاب عشان علاقتك بيها مش كويسة. فلو علاقتك بيها مش كويسة، لو سمحتي ما تقوليهاش لاش حاجة، عشان هي هتربط. سيبيها أفضل. سيبيها أفضل. صحيح.
طيب دلوقتي انا حابب بس نرجع للخمس اهداف او الخمس اركان بتوع التربيه اللي حضرتك ذكرتهم من شويه. آه، ايه المشاكل اللي بتواجه اولياء الامور في تحقيق الاهداف دي؟ مهم. ايه العقبات اللي بتقف قصادهم في تحقيق الاهداف؟ هو انا بتصور ان اكبر عقبه في التربيه اجمالا، وده هلاقيه في كل باب بقى بيقابلني، عقبه التصورات. انت متصور ايه عن كل جانب؟ مم. فاول عقبه هتقابلني مثلا لو استعرضت مثلا آه الخمس جوانب اجمالا، احنا قلنا النفسي والعقلي والاجتماعي والايماني والجسدي. أ- اكبر عقبه بتقابلني رقم واحد، ان المربي يبدا يشتغل على اولاده وما يشتغلش على نفسه. مم. دي بالنسبه لي نقطه فارقه جدا، ان المربي يتخيل ان مسؤوليته عن اولاده اكبر من مسؤوليته عن نفسه. هقول لولي الامر كده مثالي، يعني لو تخيلي كده كأم، لو انا بقول لك علمي بنتك ازاي تطبخ، تتخيلي المهمة دي بالنسبة لك انت هتاخديها مني بسهولة، ولا تحسي ان انا طلبت منك حاجة صعبة عليك شوية؟ على حسب هي بتعرف تطبخ ولا لا. هي بتعرف تطبخ، او قلت لها افضل اكلة بتعرف تعمليها ايه، قالت لي كذا، قلت لها علميها لبنتك. المطلب ده واضح التفاصيل عندك كأم ولا مش واضح؟ واضح. واضح جدا، عشان التصور محفوظ. عشان في ممارسة واضحة جدا. بالظبط. طيب، اكبر عقبة بتقابلني عند ولي الامر ان هو ما بيكونش اصلا خطأ مع نفسه في الخمس اركان دول. يعني يعني ايه يعني هو اصلا ما قطعش شوط في علاقته بنفسه. مم. فلما يجي ابنه يقول له مثلا بابا، هو افكاري، في فكره بتجيلي بابا بتقول لي ان صحابك احسن منك. هو انا كمربي مش فاهم ازاي اتعامل مع افكاري انا، وما مم. عنديش خبره او تجربه خاصه بيا اقدر انقلها لاولادي. ما اقدرش اقول له مثلا حبيبي، هو انت محتاج لما تجيلك فكره رقم واحد انك تعرف ان الافكار دي مش حقيقيه، وان عقلنا بينتج كم من الافكار الكتيره جدا، اللي في جزء منها مفيد وفي جزء منها مش مفيد. مم. وانا بتعامل مع الافكار الغير مفيده ان انا بس بسيب لها براح جوايا، مش بتصارع معاها. مم. وانا يا حبيبي زيك كده، كان بيجي لي فكره من فتره قريبه، كانت بتقول لي انت مش هتعرف تتعلم كذا، بس انا حقيقي لما اشتغلت وتمسكت بقيمي اتعلمت ده. احنا عندنا اظن اغلب المربين هم نفسهم عندهم المشكله. ايوه، ما هو ما اتدربش ازاي يتعامل مع افكاره. مم. هو فكره التعامل مع الافكار عنده هو كمربي هل ناضجه؟ لا، مش ناضجه. مم. فاكبر عقبه بتقابلني ان ولي الامر ما بيشتغلش على نفسه. لو مم. سمحت اشتغل على نفسك، لو سمحت حط خطه خاصه. انا في اول الحلقه قلت ايه؟ قلت قيم ابنك في الخمس اركان. طيب انا دلوقتي بقول لك بقى قيم نفسك انت في الخمس اركان. مم. طب انا مش عارف اقيم نفسي في الخمس اركان. طب لو سمحت خد دوره او اقرا كتاب في الخمس اركان عشان تعرف تقيم نفسك فيهم. مم. يعني مساحه وعي، مارس. يعني اول حاجه خالص ان هو يدرك الخمس اركان دول فيه هو، فيا في انا نفسه هو. فيا انا هو انا مم. بعرف اخد قرار بناء عن ايه؟ هو انا لما بتقابلني مشكله بحلها ازاي؟ مم. هو انا لما بتشاكل مثلا مع شعور معين بيجي لي بعمل ايه؟ مم. هو انا لما صديقي الانتيم توفى ولقيت احتياجي للامان ولقيت احتياجي للامان بدا يتضرب، مم. بدات اعمل ايه؟ مم. يعني هل انا واعي بنفسي ولا لا؟ واعي بافكاري ولا لا؟ واعي بمشاعري ولا لا؟ خبراتي انا كولي امر هي اكتر حاجه ابني محتاجها. مم. فانا بقول دي اكبر عقبه بتقابلني، ان ولي الامر مش شغال على نفسه حقيقي. طيب ايه تاني؟ من العقبات اللي بتقابلنا آه، مثلا عقبه التاثر بالمقولات الكبرى اللي منتشره. زي ايه مثلا كده؟ زي مثلا حفظ ابنك القران والقران يعلمه كل شيء. مم. ساعات ولي الامر بياخد الكلام ده مش على ان ده جزء من بناء في عقليته، لا، على ان ده هو البناء كله. مم. فيبدا يكره ابنه ويخسر علاقته احيانا بابنه عشان يحفظه القران، وهو متخيل ان القران هيحفظه كل شيء. فتره من فترات كنت بتعامل مع ملجأ ايتام، وكان الملجأ حال الاولاد فيه سيئين جدا، وكانت صاحبة الملجأ مصممة انها تحفظ الاولاد القرآن. فانا بسألها بقول لها طيب الجيل اللي فات بقى اللي حفظ القرآن فينه؟ فقالت لي مش عايز اصدمك. قلت لها لا، قولي لي فين. قالت لي بيبيعوا مخدرات.
قلت لها طيب ما ايه رايك واحنا بنحفظهم قران نشتغل عليهم في الجانب النفسي والعقلي والاجتماعي والايماني؟ فقالت لي لا، لا يعني هحفظهم قران برضك. ماشي حفظيهم قرآن بس لا يتعارض مع التربية في جوانب أخرى. انا عايزهم بس يحفظوا القران. يعني هي متخيلة إن مجرد ما حفظ القرآن خلاص كده. ما هو اصل هو في حديث نص البسه والداه تاج يوم القيامه. ايوه، هو الناس بيتعاملوا مش عارف ليه مع النصوص نظرة الدينيه أحادية يعني. على ان هو ده انا عايز اوصل لده، انا عايز اوصل لده. طيب خلي بالك، ما هو في اجزاء اخرى في البناء. هو العلماء الغريب إن لما هي جربت. جربت العلماء لما بيتكلموا عن حكم شرعي معين فبيقول لك ايه؟ جمع الادله التي وردت في هذه القضيه. يعني ما ينفعش اخد حكم حاجه من خلال ايه واحده او حديث واحد. مم. طيب هي بقى النص الوحيد اللي عندنا في التربيه هو نص من حفظ القرآن لبس والداه تاج يوم القيامة؟ هو ده النص الوحيد في التربية؟ لا، هو ولي الأمر بقى بيتعامل بالصورة ديت على إن هو ده النص الوحيد في التربية. مم. فمن الأزمات اللي بتقابلني إن ولي الأمر ياخد مقولات معينة ويشتغل عليها على إن هي دي كل التربية. مم. تمام كده؟ طيب ولي الأمر هيتعجب أو المشاهد هيتعجب لما يسمع مني العقبات ديت، لأنها عقبات في الحقيقة بتمدح في مجتمعنا. زي مثلا إيه كده؟ زي من العقبات ان ولي الامر الام تقول لي انا قايمه بدور الام والاب، انا ام واب في البيت. مم. تمام. محاوله طرف لمزاحمه دور الطرف التاني، محاوله طرف ان هو يزاحم دور الطرف التاني. وأحيانا ما بيكونش اختيار. هقول هو يعني الانوثه لا تمنح الذكوره. يعني الام مش هتعرف تطلع ولد سوي لوحدها. واحنا قلنا في موضوع تحميل النص اكبر مما يحتمل ان يسند مثلا الشافعي لامه، ده من تحميل النص فوق ما يحتمل. يقينا الشافعي كان في حياته رجال أثروا فيه وبانوا جزء من سوائه النفسي. يعني ايه اللي انا بقوله دوت؟ اللي انا بقوله ان انت كولية امر بعد اذنك ما تحاوليش تزاحمي دور الاب في حياة ابنك، او لو دور الاب غائب بالظبط حاولي تعوضيه بذكر من نفس الجنس، رجل من نفس الجنس، يعني كأنه اب بديل يقرب ويمثل قيمة الرجال بقى. قيمة الرجال أصله في قيم ممكن كده. يكون مثلا شيخه أو ممكن يكون خاله أو ممكن يكون جده. طيب ليه اعتبرت دي عقبة في البناء؟ لأن غياب الأب بيأثر في البناء النفسي. فمن العقبات إن الأم تحاول إنها تفرض نفسها وتعمل هالة حوالين دورها. ده غالبا بيلحقوا إيذاء ليها هي كأم. يعني الأمهات اللي بيعملوا كده هي غالبا بيبقى عندها يعني هي مأذية، هي مش سعيدة بالدور ده. وممكن لما بتجلس بقى في مش جلسات سعيدة بمعنى ان هو بيمثل ضغط عليها، ولا هي مش سعيدة عشان يعني حاسة انها بتعمل اكتر من المفروض عليها؟ بيمثل ضغط عليها ومش مرتاحة. مش مرتاحة، مش حاسة ان انا مش دي سجيتي، مش دي طبيعتي، وبالتالي الضغط ده بينعكس على الاولاد جدا. طيب من العقبات اللي بتقابلني ان انت تجعل ادائك معيار للحكم على ابنائك. ادائي انا يعني لو انت اب اجتماعي وعندك ابنك يميل للانطوائية، انا عايزه يبقى زي انا بالظبط. اعرف مثلا امهات مجتهدات جدا في القرآن، ايوه بس الاولاد مش كده. الام ممكن تتصل بيا تقول لي قعدت تكرهه على القرآن، وبعد سنوات كبيرة قالت لي هو انا مش عايز احفظ القرآن، بس انا عايزاه ما يمدش ايده عليا، انا عايزاه بس يعاملني باحترام. هو النموذج اللي انا بقوله ده بينفر من حفظ القرآن؟ لا، بينفر من العلاقة غير السوية، وان انت تتخيل انك تبني القيمة وتضحي بالعلاقة. يعني ايه ابني القيمة وضحي بالعلاقة؟ ولي الامر بيعمل معادلة كده غريبة جدا. انا عايز ابني يتفوق في الدراسة حتى ولو كرهني، انا عايز ابني يحفظ القرآن حتى ولو مش طايقني. فاقعد بقى انا افرض عليه. خسر ابني علاقته بيا وكسب القيمة اللي انا متخيلة ان هو كسبها، اللي هي القرآن. ده لو حتى لو كان كسبها، هو غالبا بيكسبها لفظيا، لان الام بتضغط في مراحل متقدمة. طيب ايه اللي بيحصل بقى لما بيكبر؟ بيبقى الولد بيضحي بالقيمة والعلاقة مع بعض، الاتنين راحوا خلاص، مفيش بقى مجرد ما اصبح عندنا الاختيار خلاص. انت كنت ضاغط عليا وانا صغير، دلوقتي خلاص مفيش ضغط. 100 مثال عملي في حياة الاباء والامهات بيؤكد المعنى ده. فما
تضحيش بالعلاقة على سبيل القيمة. لا، علاقتك بابنك هي بالنسبة لنا مسألة لا تنازل عنها، مهما وصل ابنك لأداء انت مش راضي عنه. طيب 2، ما تخليش أدائك هو معيار للحكم على أولادك. أيا كان بقى، ابنك أعلى انت أعلى، ما تحاولش ان انت تلزمه ان هو يطلع نسخة منك، اللي احنا ساعات بنسميها القولبة مثلا. القولبة، عايز ابني يبقى انا. ممكن هو ده ممكن يكون ده فيه يعني نوع من الإحساس بالتملك شوية عند الآباء، ولا ده حاجة وده حاجة؟ أو يعني حتة إن أنا عايز ابني يطلع كذا أو يعمل كذا، ده أزرعها فيه بالعافية، ده نوع من التملك؟ ده احنا ساعات بنتباكى، نقول له كده: يا ابني، هو انا ما كنتش فاهم ان ابويا عنده حق لما اكرهني على كذا، فانا النهارده بضرب يعني إيه؟ نفسي. مش فاهم. يعني مثلا يجي ولي الامر يقول: انا ندمان جدا ان انا ما سمعتش كلام ابويا وانا صغير وما ذاكرتش. مم. طب جميل قوي، هتعمل ايه بقى انت النهارده؟ فانا بقول لابني: يا ابني، اتعلم من تجربتي واسمع كلامي وذاكر غصب أنا عنك. جاي لك من المستقبل طيب، انا عايزك بقى كولي امر كلمني بلسان الطفل. مم. انت النهارده بتحاكم فعل والدك بعقليه الراشد، لا، حاكم فعل والدك بعقليه الطفل. مم. لو والدك اكرهك على الحاجه اللي انت ما كنتش راغبها ديت، مم. النهارده كنت هتتكلم عن والدك ازاي؟ بتحرز من ان انا احكي نماذج في جلسات عشان ما اخوفش والله ولي الامر. مم. يعني حقيقي جوا مني نماذج كتيره جدا للي تمنى ان والده يبقى اي حاجه، بس ما يكرهنيش على قيمه انا مش حاببها. مم. لان ساعات الاكراه بيسموه كده في علم النفس ايه، اساءات روحيه، مم. تعمل اساءه في علاقته بالله عز وجل. يعني حقيقي ما بقدرش يعني اتعاطف مع إيه الاب. العلاقة ما بين دي وبين علاقته بالله عز وجل؟ هو بعض علماء النفس بيقول ان الاب اول سلطه في حياه اولاده، مم. فالطفل بيبقى بيتعامل مع تصوره عن الاله راجع لتعامل والده معاه. مم. فلو والده كان حد شديد قاسي غير منتبه لاحتياجاته، فبيبدأ يبني تصور عن المولى جل وعلا هكذا. ولو مم. والده حد شديد للحنو والسماع ده الكلام ده في والتعاطف، سن، يعني في سن ايه عند الطفل؟ في الطفولة خالص، من أول ما الابن يبدأ يدرك، يعني قبل ال5 سنوات الأولى، مم. خلاص في مراحل إن في أب في حياتي. يعني المرحلة اللي هو الطفل بينظر فيها الأب على إنه السوبر باور، السوبر هيرو بتاع أيوه، وده فعلا يعني إيه، كلام منضبط من ناحية إن الأب ده هو أول سلطة. مم. فأنا محتاج إن أنا يعني احسن علاقتي باولادي. طيب ايه كمان من الاشياء الافكار اللي انا بحتاج ان ولي الامر ينتبه ليها؟ التربيه عمليه بعيده المدى، ولو سمحت كولي امر انتبه جدا لده. يعني ايه عمليه بعيده المدى؟ بعض دور القران كانت بتقول لي: انا بوقف طفل على السلم، وبوقف طفل على باب المسجد، وبوقف طفل عند الميضه، وبوقف طفل في اخر الصف، عشان لو حد من الاطفال اتحرك. هو الكلام ده من الناحيه العسكريه جميل، لكن من الناحيه التربويه الكلام ده مش جميل. هي تقريبا فهمت بعيد المدى غلط، بعيد المدى من هنا لحد الميضة. بعيد المدى يعني ايه؟ انا اللي عايز اوصله لي الامر ان نجاحي في التربيه ان ابني يظل متمسك بالقيم بعد غيابي انا. مم. طيب خليني اسالك كولي امر: اكتر قيمه انت متاثر فيها بوالدك؟ ممكن تتعجب لو قلت لك ان ممكن يكون والدك اصلا ما كلمكش فيها. مم. يعني ممكن تقول لي: انا متاثر جدا ان والدي كان كثير العطاء. طيب هو قبل كده كلمك على العطاء؟ لا، بس هو كان قدامي بيدي كتير جدا. القدوة. فكره بس ايه اللي هي بنسميها التربيه الصامته، القدوه. مم. طب هو انت متاثر ليه في والدك في موضوع بره بامه؟ اصل هو كان عايش ده قوي، ما كانش بيتكلم معايا، بس انا كنت حاسس ان هو المعنى ده لمسه قوي. ودي فكره تانية عند ولي الامر محتاج اقولها له: ان مش كل القيم انت اللي هتبنيها عند ابنك. مم. مش كل القيم انت اللي هتبنيها عند ابنك. ممكن يكون انا مش متاثر بقيمه معينه، لو سمحت افتح الباب لحد متمسك بيها يبنيها عند ابنك. يعني انا ممكن اقول له: انا لاحظت ان اخويا مثلا او خاله او مربي معين متمسك بقيم معينه. دايما لما بقعد مع اولادي او حتى مع طفل بربيه، عشان اكلمه في قيمه لازم ابص عليها جوايا. طب يعمل ايه الأب أو الأم اللي ما عندوش القيمة،
بس هو عارف ان هو في مشكلة عنده وحابب انها تكون عند ابنائه. والله يا لو انت اب ناضج وواعي، بالظبط. ادخل رحلة تكوين قيمة انت وابنك مع بعض. يعني انا ما عنديش قيمة التعلم بنهم. طيب هات طالب علم مجتهد كده جميل، وخليه يكلمك عن علاقته بالكتب، وعن متعته مع قراءة اول كتاب، وعن حاله ونشوة سماع المعلومة، وعن أهمية العلم بالنسبة له، واسمع انت وابنك. مم. ده كلام جميل جدا. مم. اما لا انا عايز انا ابني عند ابني قيمة هي غايبة اصلا عندي. فقد الشيء لا يعطيه. مش هقول دوت، مش متفق معاه على اطلاقه يعني. مم. لكن عايز اقول له ان القيم فيها معنى من معاني العدوى. اكثر ما فيك يؤثر ما انت به متاثر. اكثر ما فيك يؤثر ما انت به متاثر. وما انت به متأثر. دي آه. اغنية. لا مش اغنيه. ده معنى انا شغال عليه طول حياتي. حقيقي يعني من الكلمات اللي انتفعت بيها جدا في حياتي. مم. هو يقال ان الحسن البصري قيل له تكلم عن العتق، فقال سأتكلم، فأرجأ حتى تكلم، فقالوا لما أرجأت؟ فقال لم أكن أعتقت. يعني أنا ما كانش عندي تجربة. يعني ايه ارجعت تقصد؟ عشان بس لو حد. الراجل أجل. مم. قالوا له اتكلم المرة الجاية في العتق، فقال لهم طب الخطبة الجاية، طب الخطبة الجاية. فضل فبعد يأجل في الموضوع. قعد يأجل في الموضوع لغاية ما خطب. فقالوا له انت ليه أجلت كل ده؟ فقال لهم والله أنا ما كنتش أعتقد، فما كنتش حاسس بالمعنى. مم. والله لا، هنا بقى دي وقفة لوحدها. يعني هنا ده واحد فعلا لما عايز يربي، فلازم يكون مطبق الأول، لازم يكون مستشعر فعلا الكلام اللي هو هيقوله قبل ما يقوله. هي دي حقيقة التغيير والتربية. هو انت لما تتأمل كده أفعال النبي صلى الله عليه وسلم وتأثير النبي صلى الله عليه وسلم في الصحابة، هتجد هو ده المعنى. مم. هو الصحابة يعني قال تعالى وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. يعني أنا مش عايز إن أنا حالي يبقى فعل، يبقى حالي يبقى صورة، وقولي يبقى صورة، وإنما أنا تطور. متسق مع ذاتي. مم. وده أكتر شيء بيؤثر في الطفل، والطفل بيدرك ده، يدرك إن بابا متمسك بالقيمة دي فعلا، وبابا فعلا حاسس بيها ولا لأ. طيب ممكن أقول لك تجربة شخصية. أنا ممتن جدا لوالدي عشان حتى في نقاط ضعفه اللي نقلها ليا، يعني اللي أنا شفتها فيه، كانت مساحة مجاهدة ومساحة اعتراف مش إنكار. مم. وده انتفعت بيه انتفاع لا يقل عن انتفاعي بمحاسنه ونقاط قوته. مم. يعني انتفعت بمساحة مجاهدته مع عيوبه. يعني بتقصد ان هو غرس فيك معنى المجاهدة العيوب او مبدئيا الاعتراف بالعيوب الاعتراف بيها ومجاهدتها. جميل جدا. زي ما زرع الخصال الحسنة وقدرت تاخد منه المزايا. أيوة حتى عيوبه كانت مفيدة بالنسبة لك. أيوة بس أنا ممتن لغيره من اللي زرع فيا المحاسن. بس علاقة التصالح مع العيوب دي كانت يعني خلتني أنا على طول حياتي عارف إن أنا أعيش بذات واحدة، عارف إن أنا ما تنكرش ما بررش. لا كان والدي في أي عيب يعني يصدر عنه يقول لي والله أنا أخطأت في كذا، أنا ما كنتش صح إني أعمل ده. فدي مساحة فارقة يعني. طيب هل ولي الأمر إحنا كده بنقول له فكرة إن التربية على المدى البعيد؟ يعني إيه بقى التربية على المدى البعيد برضك؟ يعني ابني بيضرب أخته، فأنا رحت قايم ضربه بالقلم وقلت له اتأسف لها. أنت كده كمربي فاهم إن التربية على المدى البعيد؟ لا، أنت كده فاهم إن التربية دي هي الضربة القاضية. ابني ما كانش بيصلي، فأنا رحت قايم مزعق له وماسكه كده من هدومه وقايل له هتصلي دلوقتي وبعد كده تاخد تليفونك، خليته صلى. طب انت كده على المدى البعيد بقى مش هيصلي لو هو صلى دلوقتي عشان التليفون. فكرة بقى ان انا بس اتساءل، انا عايز بس ولي الامر السؤال يكون ليه صدى جواه، هو اللي انا بعمله ده على المدى البعيد نافع لابني ولا لا؟ ده السؤال. وده حقيقة التربية بناء على المدى البعيد. فما تستعجلش النتائج. عشان كده ممكن تجد بعض الاحاديث كده النبي صلى الله عليه وسلم يعني اجل فيها الانكار لغايه لحظه معينه. يعني انا ممكن النهارده شفت ابني الاتنين بيتعاركوا مع بعض اولادي. طيب انا لاحظت مشكله ان ابني عنده مشكله في التواصل، ما بيعرفش ان هو يطلب من اللي قدامه طلب بحنو يعني ايه، بصوره فيها ود.
طيب هي القيمه دي عايزه هتتبنى بقى في نفس المشهد؟ لا، المربي الناجح الفاهم هيأجل البناء لغايه ما يحط له خطه معينه. انا هشتغل مع ابني على المهاره دي كذا وكذا وكذا، هتكلم معاه من خلال الآية، من خلال الحديث، هتكلم معاه من خلال تجربتي العملية مع القيمة ديت، هتكلم معاه من خلال موقف عملي أنا في حياتي عن التواصل. هلفت نظره أصلا أنت تدي نفسك كام من 10 في التواصل. مم. والكلام ده عملته إمتى؟ في المشهد نفسه؟ لا، عملته بعديه. مم. فده معنى أن التربية بناء على المدى البعيد مش بناء على المدى القريب. من الأفكار كمان اللي محتاج أنبه ليها ولي الأمر، إن التربية ساعات بنقول إنها معادلة محتاجة الحب وحزم، ودي مم. فكرة محورية جدا. طيب أنا محتاج أقيم نفسي، هو أنا حبي لأولادي اللي أنا بعبر عنه بالأحضان وباللعب وبالتلامس وبالاتصال في نص اليوم، كم من 10 بتدي لأولادك حب، وكم من 10 بتدي أولادك حزم؟ المعادلة السوية إن أنت تديهم حب وحزم. هيقابلني بقى أنماط الأسر. في أسرة عندنا بتقدم حب وما بتقدمش حزم. في ناس اصلا مش بتقدم حزم، يعني بتعتبر ان مساحة الحزم دي مساحة ضغط وعقوبة. يعني هو قدم حب بس هيقدم على الجانب الاخر بقى لو ما قسوة. لقاش قصاد الحب ده مثلا، او لقى بعض الاخطاء الطفولية حتى العادية. يعني حتى اخطاء طفولية مش اخطاء جرائم يعني. بتلاقي فيه قسوة في المعاملة ومش حزم بقى، لا بتلاقي فيه شدة. وانا عشان كده محتاج انبه ولي الامر اصلا يعني ايه حزم. الحزم يعني وجود قواعد ومسؤوليات. يعني لو قلت مثلا عندي حزم في البيت، ممنوع ان الاولاد يضربوا بعض. اللي افسد حاجه هيصلحها، لو ابني وقع حاجه هيروح يجيبها. ممنوع مثلا كذا الا باذن، يولعوا البوتاجاز الا باذن والدته. ده معناه وجود حزم. تمام كده؟ لا، احنا عندنا اسر ممكن الابن بعض الاسر مثلا بتقول لي الولد كتب كلام غير لائق في ورقه الامتحانات، والام مش عايزه تدفعه ثمن ان هو يدخل دور تاني. فتعمل ايه؟ تجيب هدايا للمدرسين وتتودد ليهم وتتاسف بالنيابه عن الولد، ونعدي او نخسر الولد تجربه قد يكون فيها تراجع على المدى البعيد. بالظبط. خليه دلوقتي يعني يشوف عاقبة اللي عمله عشان ما يكرروش بعد كده. هو ده بقى الحزم اللي انا اقصده. يعني الحزم ان يكون في قواعد وفي دفع لثمن الاخطاء. تمام كده؟ طيب، وفي حب. عندنا انماط الاسر بقى. قلت اسره بتقدم حب وما بتقدمش حزم، اسره بتقدم حزم وما بتقدمش حب، اسره لا فيها حب ولا فيها حزم، واسره النمط الرابع بقى اللي هي المتزنه اللي بتقدم حب وبتقدم حزم، مزيد من الحب ومزيد من الحزم. ايه الفكره اللي عايز اقولها لك كولي امر؟ التربيه مش حب بس، التربيه مش استجابه للطلبات بس، التربيه مش فسح وخروج وان انا مش مانعهم من حاجه بس. لا، التربيه فيها شق للحزم مهم جدا. الجانب العملي يعني انا شايف يعني الكلام ده ممكن حد يبص له على انه كلام نظري صعب التطبيق. تمام. الجانب العملي بقى يعني الواحد يشتغل على نفسه فيه ازاي؟ يعني ممكن انا اكون مقتنع بالكلام ده بس ما اعرفش اطبقه. طيب خليني اقول مثلا، هسألك سؤال كولي امر: ايه اللي يوصل لاولادك حبك ليهم؟ انا عايزك تبقى اب بتقدم حب وحزم. السؤال الاول: ايه اللي يوصل لاولادك حبك ليهم؟ لا هو يعني اظن جانب الحب يعني كل واحد بيعبر عنه بطريقه وغالبا بيوصل للابناء يعني. لا، ده احنا عندنا ولي امر اللي هو بيقول لي ايه، ما اولادي اكيد مدركين ان انا بحبهم. لا، انا باكد لك ان لا، ان الابناء المفهوم مش ده مدركين. مغلوط. لا خالص. احنا كاباء متخيلين ان اولادنا متاكدين ان احنا بنحبهم، وانا بقول لك لا. لما تقعد مع الطفل لوحده وتقول له هل بابا بيحبك، اكتر حد بيحبك مين؟ فممكن يقول تيتا، ممكن يقول عمته فلانه، ممكن يقول ميس فلانه. يعني دي صوره شائعه. صوره شائعه. هو الحب عند الطفل يعني ايه؟ يعني وقت. تمام. يعني اشباع احتياجات، يعني مرح. ده الحب عند الطفل. لا، هو انا الحب عندي انا متخيل يعني رعاية. ان انا وديتك المدرسه، انا جبت لك لبس العيد. لا، بس أنا مش واصل لي الحب. الحب عند الطفل محتاج نظره حب ولمسه حب وضمه حب وكلمه حب، ان انا بحبك. اسال ابنك كده وقول له اكتر كلمه بتسمعها مني ايه، عشان اعرف هو انا فعلا عمليا بقدم حب ولا لا. طب انا على المحيط الاخر بقى بقدم حزم ولا لا؟ لما ابنك بيعمل اخطاء بتعمل معاه ايه؟
في قواعد وقوانين واضحة في البيت ولا لأ؟ بتحكم مسار الأسرة ولا مفيش ده؟ والله لأ، في قواعد في البيت واضحة، ولما ابني بيرتكب خطأ أنا بيكون هدفي إن أنا أبني على المدى البعيد. كده أنت بتقدم حزم كويس. مم. تمام. تمام. فده المعنى اللي عايز اقوله لولي الامر، ان من الافكار الخاطئه ان التربيه حب او التربيه حزم. لا، لو سمحت ركز ان التربيه حب وحزم. ركز ان اولادك محتاجين الاثنين، احتياجه للحزم لا يقل ابدا عن احتياجه للحب. ده مبدأ عام في التربية يعني يعني او في المعاملات اللي فيها نوع من السلطة، ده مبدأ عام ولا مع الابناء اه. خصوصا؟ يعني انت حضرتك بتتكلم دلوقتي على مسألة الحب والتعبير عن الحب، وان مم. احساس الطرف الاخر او ابني يعني ان انا بحبه، لازم اقول له ان انا بحبه، مم. لازم اديله وقت، لازم اديله مرح، لازم العب معاه، لازم اشاركه في اهتماماته. آه، الحلقه اللي فاتت كنت بتكلم مع الشيخ هيثم على في مساله العلاقه الزوجيه، مم. كنا جبنا يعني سيره النقطه دي، افتكرت يعني الست برضو عايزه كده، مم. عايزه الراجل، لا مش كفايه ان الراجل يشتغل ويتعب عشانها ويلبي لها احتياجاتها وي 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 طب انت محتاجه تسمعي كلمه حب، محتاجه تسمعي دايما تحسي بالاطمئنان ان في مشاعر لازم تسمعيها بودنك. مم. مش لا يكفي ابدا ان الست مجرد انها تاخد جوانب ماديه تشوف الحب لكن ما تسمعهوش. هي دي نفس الفكره ولا؟ نفس الفكره، نفس الفكره. احنا عندنا الكتاب الغربي المشهور كتاب لغات الحب الخمسه، اه. وفي لغات الحب الخمسه للاطفال، مم. اللي هو ان ازاي هوصل للطفل ان انا بحبه. فيقول لي والله ممكن توصله الحب عن طريق الكلام، مم. ممكن توصله الحب عن طريق الاوقات المشتركه، ممكن توصله الحب عن طريق الهدايا، ممكن توصله الحب عن طريق الخدمات، ممكن توصله الحب عن طريق التلامس. مم. الطفل بقى، انا بتخيل ان الاطفال ذهبيين، يعني عنده الخمس لغات حب عاليين. احنا ككبار في الحياه الاسريه ساعات بتلاقي زوجه هي لغه الحب بتاعها الكلام، وتلاقي زوج هو لغه الحب بتاعته الخدمات. هو ده الغالب. لا، هو ده الغالب ده فعلا. الغالب لا لا لا. بي- احيانا بلاقي مثلا زوجه لغه الحب بتاعها الاوقات المشتركه، يعني اقعد معانا واعمل اي حاجه، اديني وقت. وقت بس، حتى لو مش هتكلمني، او هات لي هدايا. مم. طيب تخيل بقى لو واحد هندي عايش مع واحد صيني في البيت ومفيش لغه مشتركه، وهيقعد يقول له مفيش تواصل اصلا، صح كده؟ صحيح. طيب اتنين بقى لغه الحب بتاعتهم مش مشتركه، هي عايزه اوقات وهو عايز خدمات، هو بيدي اوقات وهي بتدي خدمات، مم. لكن هو ما بيستقبلش ده وهي ما بتستقبلش ده. ايوه. فهي تقعد تقول له السلوك على مش فكره ملمسه مع بعض. انا رحت لماما وانا جبت لها كذا وانا جبت لك كذا، فيقول لها تمام. هي عايز تقول له انا بحبك، فهو يرد عليها يقول لها انا مش قعدت معاكم امبارح اليوم كله. فهي مش قادره تفهم هو عايز يقول لي ايه. طيب يعني قعدت معاهم كله، ايوه، ايه الرساله اللي انت بتقدمها لي؟ مم. هو عنده لغه حب معينه اللي هي الاوقات المشتركه. ايوه. فانا بحتاج اقول ده. عشان كده انا عندي تصور كده دائم ان ايه، ولي الامر الناجح مع نفسه ناجح مع زوجته ناجح مع اولاده حقيقي. يعني مش كلام تنميه بشريه، انا مش مم. يعني مش متصالح مع التنميه البشريه خالص. خالص، لا خالص. كويس ده. لكن الفكره ايه، ان النجاح من الناحيه النفسيه ينبع من الذات. انا علاقتي بنفسي كويسه، وعلاقتي بزوجتي كويسه، وعلاقتي باولادي كويسه. لما بنأهل الشباب للزواج بنشتغل على ركن علاقته بنفسه، ولما مم. نأهل اولياء الامور للتربيه بنشتغل على ركن علاقته بنفسه. فكل فكره احنا تعرضنا ليها النهارده، كل فكره تعرضنا ليها عند ولي الامر محتاج ان هو يغيرها. انا بتخيل انها محتاجه منه رقم 1 رصد، 2 تتبع. يعني هو انا عندي الفكره دي ولا لا؟ رصدتها الفكره دي عندي. طب تتبع، هو انا اخر مره طبقت الفكره دي امتى؟ مم. طبقتها كذا. مم. طيب الخطوه الثالثه استبدال. مم. يعني لو انا عندي فكره بتقول لي قيمتي مرتبطه باولادي، ممكن الفكره البديله ايه؟ لا يملك احد تغيير احد، لا يملك احد تغيير احد بصوره حتميه، ولا حتى نبي من الانبياء يملك تغيير غيره. مم. ياتي النبي ومعه الرجل، ياتي النبي ومعه الرجلان، ياتي النبي وليس معه احد. قيمتي مش متعلقه باستجابه اللي قدامي ليا. مم. دي الافكار السويه. ايوه.
لو انا كولي امر عندي فكره ان اولادي كل حياتي، الفكره السويه ان لنفسك عليك حق وان لولدك عليك حق. وسع مساحه شويه لنفسك. لو انا كولي امر عندي فكره بتقول ان التربيه حب، وسع وهات فكره بديله، التربيه حب وحزم. لو عندي فكره بتقول لي ان التربيه ان ابني يطلع زيي او يحقق اللي انا عجزت عن تحقيقه، هقول له لا، خلي بالك، استبدل الفكره دي بفكره اخرى سويه. ان التربيه، احنا كبشر، بعض علماء التربيه بيشبه الاولاد ببذور الفواكه. ففي طفل يطلع تفاح، طفل يطلع مانجا، طفل يطلع فراوله. مش كل الاطفال هيطلعوا ثمره واحده يعني. فانا محتاج بقى اتامل واتخيل ان اولادي مختلفين عني. وده انت بتلمحه النبي صلى الله عليه وسلم لما كان بيتكلم عن الصحابه، ما كانش يحطهم في مخرج واحد. يعني مثلا ايه، في الامانه يشيد بابو عبيده، وفي الفرائض يشيد بزيد، صحيح. وبالحياء يشيد بعثمان، وبالعدل يشيد بعمر. كل واحد ليه منقبه في حته معينه. انا محتاج بقى اتخيل ده مع اولادي. ان مش مطلوب، لا، احنا عندنا بنعمل ايه، عايزين نعلم ابو هريره الجهاد ونعلم خالد حفظ الاحاديث. ده مثال ولي الامر في المجتمع بتاعنا. طب ما هو بتاع جهاد، سيبه في ميدانه، وده بتاع حديث سيبه في مكانه. لا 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 لا. انا عايزه يبقى اللي انا عايزه، فارس في كل حاجه. عايزه فارس في كل حاجه، او فارس في الميدان بتاعي انا. فبخسره هنا وبخسره هنا في النهايه. انا كده كاني بقول لولي الامر خلاص ايه، هات الفكره اللي عندك، اعترف بيها، اسال نفسك عن فكره بديله. فكره سويه بديله، ممكن تستعين باخوانك اللي حواليك. يا اخوانا والله هو انا عندي فكره بتقول لي ان التربيه مسؤوليه الام، وعندي ولي امر كده. طب ازاي الواحد يكتشف الاخطاء التربويه او الافكار الخاطئه اللي عنده؟ لو انت مرهق في التربيه فانت يقينا عندك افكار غير سويه. مجرد ان انا شايف ان في عقبات قدامي، او ان انا مش عارف اربي، او مش شايف نتيجه كويسه. هقول لك الكلمه اللي بيقولها ولي الامر. انا نفسي اروح في مكان وافصل شويه عن الاولاد. ما ده طبيعي. ايوه، كل الناس كده. الام تقول لي انا نفسي اسيب الاولاد. لا، هو انا مش نفسي اسيب الاولاد. انا مش نفسي اسيب الاولاد. هو يعني هو مش ضاغطينك؟ لا، هم ضاغطيني، بس انا متقبل ضغطهم. فلو انت متألم، لو انت، قال تعالى فلما جاوز قال لفتاه اتينا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. فالعلماء قالوا ايه، تجاوز يساوي النصب. ولما تجاوز الحد اللي ربنا حده ليه وجد النصب. طيب نفس الكلام، انت لو انت حاسس بنصب في تربية اولادك وارهاق. لا، يعني ايه تجاوز الحد؟ يعني سيدنا موسى الله عز وجل حد له حد ان الخضر هنا. أيوة. فموسى عليه السلام تجاوز، تمام، فحس بالنصب، حس بالتعب. قبل الحد ده كان، قبل الحد مفيش تعب، مستشعر. نفس الكلام. انا عايز اقول بقى التربيه فيها جزء من المشقه الطبيعيه المقبوله اللي يقدر الانسان تخطيها. عايز تقول يعني المثال ده انك طالما حسيت بالتعب او حسيت بالمشكله، يعني ان انت مش قادر تأدي، يبقى انت عندك خطأ. بنقول لولي الامر اكتشفه ازاي برضو؟ ما هو انا ممكن ابقى عارف ان انا عندي حاجه غلط، بس مش عارف ايه هو. يعني هل محتاج مثلا توعيه، محتاج، يعني انا بشوف دايما ان الناس معتقده انها مؤهله اصلا لعمليه التربيه، زي ما كنا بنتكلمنا برضو الناس مؤهله للزواج. طب انت هل انت اصلا مؤهل للزواج؟ انت مش مؤهل. طب هل انت مؤهل للتربيه؟ انت نفسك مش مؤهل. اللي مش مؤهل ده يعمل ايه؟ هو يعني خليني اقول لحضرتك ايه، احنا محتاجين له وعي. الوعي ده كلمه كبيره، ممكن تتحقق من خلال قراءه، من خلال سماع، من خلال حضور، من خلال نقاش. لكن في النهايه انا اكون فاتح مسارات الوعي جوايا. الوعي معناه ايه؟ القدره على استكشاف افكار ومفاهيم جديده وتطبيقها. يعني لو قلت انسان واعي، يعني ايه واعي؟ يعني مش منغلق على الافكار اللي عنده والمهارات اللي عنده. ما بيقولش انا كده وهفضل كده، وما بيقولش انا صح وهفضل صح. لا لا لا، ده هو عنده مرونه، بيقول انا محتاج اتعلم، بقرا عشان افهم، وبسمع عشان افهم. فلو انا عايز اتغير اعمل ايه؟ افتح مسارات الوعي، اقرا واسمع واحضر وناقش وجدد وحاكم افعالك ومهاراتك. هو انا لما عملت كده مع ابني انا كنت صح ولا كنت غلط؟ طب بعض اولياء الامور مش هنقول له اسال نفسك، هنقول له معلش خد جلسه مع اي اخصائي.
اسال حد انت شايفه ناجح في تربيه اولاده، اساله كده، قول له ايه الاخبار، انا والله حاسس بمشقه في كذا، ايه الاحوال. مم. دردش، اتكلم، ما يعني بين تنغلقش على قوسين ازمتك. يعني العلم لازم العلم تتعلم. طبعا طبعا مم. طبعا. دي مم. الوصيه الذهبيه يعني. مم. طيب العلم ده بيكون يعني طبعا عملية مستمرة ما بتخلصش. كتير بنقول لولي الامر ان الوعي طريق مش مكان بوصل له. مم. شبه التدين كده. لما اقول تدين الناس هيفهموه. ايوه يعني لو قلت صح. مثلا كده انا متدين، طب يعني تمام بقى، هنصلي ولا مش هنصلي؟ لا هصلي. مم. وهتقرا قران؟ ايوه. وهتذكر ربنا؟ ايوه. يعني مش هتقف عن الفعل؟ لا مش هقف عن الفعل، وبكره هكمل. مم. فاصبح التدين ممارسات ثابته وافكار ثابته. مؤمن ان في يوم قيامه، مؤمن ان في ملائكه بتدون الاعمال، مؤمن ان في افكار ثابته في ذهني. مم. نفس الكلام بقى وعي. معناه ان انا لما بختلف مع ابني بسأل نفسي هو انا فاهم ايه غلط. لما بختلف مع زوجتي بسأل نفسي هو انا في مهارة محتاج اتعلمها؟ هو انا ما بعرفش اعتذر؟ هو انا ما بعرفش اعترف بغلطي؟ مم. تمام. يبقى انا عندي كأنه منفذ لتصحيح المسار مم. ومحاكمة الافعال ومحاكمة القناعات ومحاكمة المهارات. انا كده هبقى ولي امر حقيقي ذهبي مرتاح في تربية الاولادي. واحيانا في ناس بترفض الاعتراف يعني بيكون في نوع من الكبر ان هو يتعلم او ان هو يعترف بخطأ عشان يروح اصلا يصحح. لا، ما هو بيقارن نفسه. احنا مجتمعنا عنده ازمه تانية، بان احنا بقى فاهم. فاحنا عايزين نفهم ولي الامر يعني. او عايزين نقوله في فكره كده منتشره اللي هي انا احسن من غيري. يعني ده هتلاقيها مسمعه في كل حاجه. صحيح. فولي الامر اللي هو مثلا لما بيزعل بيسيب البيت ويمشي. في مبالغة في تقدير الذات شوية تقصد؟ لا، في مقارنه بالاسوأ. فيقول ايوه لها ايوه مثلا ايوه. ايه، وانا ضربتك؟ ايوه، ما انت بتقارن نفسك باللي ضربها ليه؟ لا يعني بدي احمد ربنا ربنا ان انا نسيت البيت ومشيت. تمام. فتيجي تقول له بقى مع ابنك هو حضرتك بتتحبب ليه؟ فيقول لي بتحبب ليه؟ ده انا ابويا كان بيعلقني في السقف. ما انت بتقارن نفسك بالاسوأ. انا بضرب بالفلكة بس. فانت طول ما انت بتقارن نفسك بالاسوأ انت قافل على نفسك منافذ الوعي. يعني مم. خليني اقول العنصر ده ازاي اقفل على نفسي مصادر منافذ الوعي. قارن مم. نفسك بالاسوأ مش هتتغير. مم. تمام. انتظر تغيير من الطرف التاني ايوه. تقفل على نفسك مصادر الوعي اللي هي ايه بقى. طب يعني هو ليه ما يتغيرش ويريحني؟ طب هي ليه ما تسمعش الكلام وانا ما اسيبش البيت وامشي؟ لا، دي اعتماديه. الطبيعي ان انا لما بطالب حد بالتغيير بطالبني انا بالتغيير. مم. يعني مش بطالب ابنك، لا مش بطالب ابني، بطالب نفسي انا بالتغيير. فانت بتقفل على نفسك مصادر الوعي عن طريق ان انت تقارن نفسك بالاسوأ، مم. عن طريق ان انت تنتظر تغيير اللي قدامك، عن طريق انك تبرر افعالك الغلط. مم. هو انا ضربته وانا عارف ان انا غلطان، أنا ضربته. مم. تمام. بس انا كنت متأزم شويه ماليا. لا، انت حضرتك كده بتبرر. مم. او تظن ان برضك ان انا اقفل على نفسي مصدر الوعي، ان انا اظن ان انا بعمل تصحيح للمشكله، ولكن هو في الحقيقه مش بيكافئ حجم الخطأ. مم. يعني يقول لي انا بضرب اولادي، بضربهم كتير جدا، بس ما اقدرش اسيبهم زعلانين يباتوا. والله ماشي. يعني النص المشهد التاني ده انت جزاك الله خيرا، لكن في المشهد الاولاني انت بتأذيهم. مم. يعني اللي انت عملته ده لا يمحو الخطأ. لو مم. انا قلت لك هات ورقه دلوقتي وقطعها، يلا بقى حاول افردها وجمعها تاني، لا خلاص مش هتتجمع. مم. بس انا بذلت المجهود، انا اعتذرت، ايوه، بس لازال في اثر داخلي عند الاولاد. هو ملف الوعي وعقليه المربي في التربيه من الملفات اللي هي مسار حياه. يعني مش عايز ولي الامر وهو بيسمعني يتخيل ان في دوره او في محاضره او في كتاب هيطلعك فاهم التربيه كلها. ده انت هتقرا وبعدين هتروح تطبق وتبدا تراقب تشوف ايه المشاكل اللي عندك وترجع تتعلم تاني بدوره او بمحاضره تحضرها او تفضل العمليه شغاله يعني. ايوه، وتناقش، مم. تطرح اسئله، مم. وتتواصل على مختصين في كذا جروبات تربويه فيها امكانيه للتواصل مع مختصين. انا بسال وهو بيجاوبني. لان ساعات تلاقي ولي الامر لما بيقفل على نفسه باب الوعي ان هو يسال، حتى يسال سؤال متاح هيرد عليك مختص مجانا. مم. فممكن بعد 5 سنين تحصل ازمه مترتبه على الازمه اللي هو لو كان سال ساعتها كان مجرد معلومه ادركها كان خلاص القضيه كانت فرقت اتغيرت. كتير جدا. مم. لكن لا، ولي الامر ما
برضك من فضل الله في وعي حاليا وناس تسأل حقيقي يعني، مم. لكن محتاجين كمان درجة احنا نسأل ونتعلم. وما اظنش ان انا آه، يعني فاهم كل حاجة في تربية اولادي. مم. دكتور مصطفى أبو سعد من اشهر التربويين العرب يعني والمسلمين، مم. بيقول انا ساعات بسأل مختص في علاقتي بابني. مم. تمام. فتخيل ازاي؟ يعني بيروح هو يعني هو راجل متخصص. متخصص وبيروح لمختص تاني يسأل والله هو انا في علاقتي بابني في كذا كذا مشكلة، ايه رأيك؟ ايه يعني الصح؟ مهما بلغت درجة، يعني يعني ده راجل متخصص أصلاً، ده مجاله، مهم. وهو نفسه مش عارف يكتشف خطأه. وارد ده، وارد ده. مش هينقص من قدره. ولا انا ولا انا بطالب نفسي ان انا اوجد حل لكل مشكلة عندي. لا، احيانا هطلب استعانة. احنا عندنا حتى في حاجة بيسموها كده اشراف علاجي، ان المختص النفسي بيرجع لمشرف اعلى منه يراجع عليه لو هو عنده تحديات، عنده ازمات، عنده اخطاء. يعني طب هو بيخطئ؟ هو بيخطئ. مم. ساعات بنضرب مثال كده للعميل، نقول له ايه؟ نقول له في جبلين، انت على جبل وانا على جبل، وانا بتخطى عقباتي وتحدياتي، وانت مطلوب منك تتخطى عقباتك وتحدياتك. فيقول لي يعني ايه انت على جبل؟ يعني انت لسه قدامك عقبات وتحديات. ايوه. اما انت ازاي معالج واخصائي نفسي؟ هو معنى ان انا اخصائي ارشاد ولا اخصائي نفسي ولا طبيب نفسي حتى ان انا خلاص وصلت منزلة الكمال؟ لا، نفس الكلام عندي انا كمربي. مم. طيب، نختم بقى بالنصائح العملية اللي بعد ما عرفنا كل ده وخلاص أدركنا إن عندنا أخطاء، صحينا الوعي اللي جوانا، عملنا يعني خلاص عندنا الإدراك دلوقتي إن عندنا مشكلة. إيه مهم. الخطوات العملية اللي ممكن ناخدها عشان نقفل بيها أو نختم بيها، يبقى الناس طالعة أو المستمع طالع وعارف هو المفروض يعمل إيه؟ طيب خليني اقول مثلا، اقعد مع شريك حياتك، اقعدي مع زوجك، اقعد مع زوجتك، وارصدوا مع بعض اكبر التحديات اللي بتقابلكم في تربية اولادكم. مم. والله انا بيقابلني تحدي في علاقتي باولادي في ملف المذاكرة او في ملف التدين. مم. طيب رقم واحد، ارصد التحديات بتاعتك. مم. 2، حاول ترصد وعيك. هو انت وعيك فين في التربية؟ مم. والله هو انا قرأت كتاب كذا، وسمعت محاضرة كذا، ومتواصلة مع أخصائية فلانة بسألها بعض الأسئلة. طيب 3، حاول تاخد خطوة تحسينية على وعيك. خد خطوة ولو خطوة صغيرة. مم. يعني ابدأ كده، استنصح حد من أهل التخصص في أزمة معينة، قول له أقرأ فيها إيه. يبقى أنا كده بقول لك اعرف أنت فين، ارصد ملفات التحديات اللي عندك، مم. خد خطوة وعي ولو خطوة صغيرة، باستشارة، بسماع، بحضور. خد خطوة وعي. تمام. دي نصيحة العملية اللي ممكن أقدمها لولي الأمر يعني. احنا بنشكرك جدا يا استاذ احمد. طبعا المحاضره كانت جميله وفيها افكار كتير، ونتمنى ان كل المستمعين ان شاء الله يستفيدوا منها، ويعني توعدنا لو في حلقات جايه نحاول ان احنا نفرد اكتر شويه، لان الموضوع الله طبعا المستعان. محتاج اكتر من كده يعني. ربنا يبارك لك. الله المستعان. ربنا الله يحفظك المستعان. ويرضى عنك. سعداء جدا الله باللقاء يخليك، الجميل ده. شاكرين ربنا جدا، يرفع ربنا قدرك يبارك ويرضى لك. عنك حبيبي. جزاك الله خير. حبيبي إياك. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.